Donc l'enregistrement s'est lancé. Alors mademoiselle, monsieur, je suis encore désolé pour les problèmes techniques اللي وقع لينا هاد الصباح هذا. Maintenant, on va voir الحوايج اللي كنا درنا la dernière fois. La dernière fois, bien sûr, كنا هضرنا على c'était le début ديال الموديول. هضرنا على مجموعة ديال لي زيليمون اللي عندها علاقة بالاكوي اللي هو فيزيك والاكوي اللي هو تليفونيك. وقلنا لاكوي فيزيك هو واحد لاكوي هو اننا بحال كنديرو فاس فاس مع الكليون، بحال كنتلاقاو بالكليون وكنستقبلوه بطبيعة الحال dans une entreprise, soit dans l'hôtel, ou là dans l'agence de voyage, ou là dans l'aéroport, ou là une entreprise qui m'a connu يعني كيكون عندنا ذاك لو فاس ا فاس كتسمى عندنا لاكوي فيزيك. بالنسبه للاكوي تليفونيك بطبيعه الحال هو اللي تيكون عن طريق لو تليفون. دونك لا بريباراسيون في الطريقه نتاعهم بجوج يعني راه كيشتبهوا، كاين شي حوايج كيفرضوهم علينا اننا نديروهم سواء في لاكوي تليفونيك ولا في لاكوي اللي هو فيزيك، وكاين شي حوايج ما خاصناش اننا نديروهم. مي شاك تيب عنده اون بريباراسيون اللي هي نتاعو، دونك سوا بريباراسيون فيزيك ولا بريباراسيون بسيكولوجيك. دونك كيشاركوا حتى هي سي لا ميم شوز، كيشاركوا في مجموعه ديال الحوايج. دونك اهم حاجه هو اننا نقدروا نقولوا عندنا لا كومونيكاسيون، bien communiquer avec l'autre, d'accord? Et dernière chose, bien sûr que tu vas avoir un esprit positif. Un esprit positif, ça veut dire quoi? Là, pour que tu vas servir le client. Pour que tu vas servir le client. Yani pour que tu vas répondre à les besoins du client. Yani le client il a besoin de quelque chose, donc la première personne, donc tu dois donner le maximum de temps, le maximum d'efforts, tu vas satisfaire les besoins des clients. وبحال كنقولوا les besoins des clients, les besoins des clients راه ما كيتقاداوش. راه toujours il y a des choses, toujours il y a des choses qu'on peut pas finir. ما يمكنناش اننا حنايا نساليوهم surtout les demandes ديال الكليون. C'est pour cela باش انت éviter هذوك ce qu'on appelle الكليون il va exagérer. الكليون اللي كيطلب بزاف اقل حاجه وابسط حاجه اللي ممكن يديرها هو ممكن يطلب لك انت انك ديرها بيان سور. دونك الحل اشنو هو اننا ما غادي كما تنقولوا بالدارجه ما غاديش نصروا علينا الكليون. ما غاديش نصروا علينا الكليون. كيفاش ما غاديش نصروا علينا الكليون؟ اش من طريقه. داكوغ. من العلم ان المفروض عليك انت تكون جونتي، تكون سيرفيابل، يعني تبقى تخدم لذاك الكليون، تكون اليكوت، تبقى تسمع ليه، تكون بريزونس دائما قريب لعنده. وي سي فغي راه هذا كاين وكاين. هذا لا يعني انك كتدسر لو كليون، داكوغ. بمعنى كتدسر الكليون سافي دير كوا، هو اننا حنايا كنديباسيو كنتجاوزو ديك المرحله اللي هي بروفيسيونيل، وكنمشيو لمرحله ثانيه اللي هي بيرسونيل. سافو دير دونك لو كليون بيني وبين داك لو كليون حنا خدامين او نيفو اللي هو بروفيسيونيل. جا عندي وكون ما جاش عندي لونتربريز، وكون ما خدامش انا في داك لونتربريز وهو ما جاش عندي لونتربريز، ما غاديش نعرفوا بعضياتنا. داكوغ. دونك سي با لا بين بانني انايا غنعتبرو بحال مومبر دو لا فامي ولا بحالكم ان امي. اي جو في ديباسي لي ليميت. ديباسي لي ليميت سافي دير كوا غادي نتجاوز معاه بعض الحدود. والتجاوز الحدود اش كنقصدو بها؟ راه غير لو في بانك نتايا tu vas parler de toi. Tu vas parler de toi، تهضر على راسك نتايا، وتهضر على لا في بيرسونيل نتاعك. راك هنا لك بحال اللي تجاوزتي الحدود. داكوغ. اون فوا انت انك tu vas poser des questions اللي هما بيرسونيل على لو كليون، راك هنا تجاوزتي الحدود. ولا دار هو لا ميم شوز ولا درتي انت لا ميم شوز. صافي دير كوا؟ حنا كنتعاملوا بروفيسيونيل، نكون جونتي، نكون سيرفيابل معاك. جو في اتر سوريون، جو في اتر accueillant، جو في اتر نكون كيما اي كيما تنقولوا دوك لي زافونتاج ولا النقاط الايجابيه اللي غتكون في الشخصيه ديال الانسان انت كاينه عندك. مي او نيفو بروفيسيونيل، او نيفو اللي هو بروفيسيونيل. وهذا الشيء كله il se passe comment باش انت غادي تحددوا سي توجور افيك لا كومونيكاسيون. C'est toujours avec la communication. Et malheureusement, mademoiselle, monsieur, malheureusement, راه كاين des personnes اللي تيقول لك راه كيرد البال داكشي اللي تيقول. وي سي فري كيرد البال داكشي اللي تيقول، مي ما كيردش البال داكشي اللي كيدير. وكاين بارفوا داكشي اللي كيدير راه عنده أهمية أكثر من داكشي اللي كيتقال. Ça veut dire
صافي دير بأن راه tu dois faire attention لعند لي جيست نتاعك ولعند بطبيعة الحال لعند سكو tu dis لي بارول اللي كتقول بطبيعة الحال. دونك هذه واحد المقدمة اون جينيرال قبل ما أننا نبداو لو كور نتاعنا ديال اليوم إن شاء الله. الوغ لا ديرنيير فوا كنا هضرنا مادموزيل مسيو حبسنا عند آخر حاجة اللي هي لي دي ريغل اللي هما إسونسيال إي أونيفرسيل. دونك هي آخر حاجة جو بونس اللي كنا هضرنا عليها. داكوغ دونك هضرنا وقلنا بأنه كاين عندنا واحد القواعد اللي هي عامة. هاد القواعد هادي يعني خاص كل واحد أنه خدام في واحد لو بوست، خدام في واحد لو بوست باش أنه هو il va répondre على التليفون. داكوغ tu dois le faire. الوغ مادموزيل مسيو غادي تقول لي أستاذ دابا هاد لابارتي هادي ديال من؟ واش ديال لاجونس دو فواياج ولا ديال الريسبسيونيست ولا ديال اش؟ غادي نقول لك هاد لابارتي هادي حنا شرحناها ومازال باقي نعاودو نشرحو دي شوز. غتخدم ليك في أي أونتربريز كيما كان النوع نتاعها وكان لو طرافاي نتاعك أنها كتستقبل المكالمات. مادموزيل كنتي خدامة في اون أونتربريز وكنتي سكرتير راه هادشي اللي كيدار ليك. كون مسيو كنتي خدام في واحد لاجونس ولا في واحد لوطيل كريسبسيونيست راه هاكا اللي غادي ديرو. مادموزيل كنتي خدامة في شي سونطر دابيل أولا كنتي خدامة في شي اونتربريز اللي نتيا عندك كتستقبلي لي زابيل تيليفونيك ولا tu reçois لي زابيل تيليفونيك كتستقبليهم ولا كتيميتر اما tu fais l'émission ولا لا ريسبسيون تاع دي زابيل. راه لا شكون في لا ديرنيير فوا داكور. وهاد لي ريغل هادو راه غادي عندنا بيان سور غادي تطبقهم ولا تطبقيهم في اي سيتوياسيون كيما كان النوع نتاعها. عندنا تريتي لي زابيل تيليفونيك سولو ان سيناريو. اوكي دونك نتوما مادموزيل مسيو كلكم ربما في واحد الوقيته وقع لكم ان بوتي بروبليم سورتو او نيفو تاع ما عرفتش البواط فوكال ولا شي حاجه في التليفون اولا الانترنيت خسر لكم وعيطتوا على السيرفيس تكنيك اولا داكوغ. هادو سو سون دي بروبليم اللي كيقدروا يوقعوا عندنا حنايا. كنقدروا نهزوا التليفون اون فا ابلي بحال كتعيط بطبيعه الحال مادموزيل مسيو داك الشخص اللي كيكون في الجهه المقابله يعني انا كليون وانت عيطت عليه داكوغ. دونك نتايا بيان سور ما كتبقاش غير كتهضر وكتقول داكشي اللي بغيتي وما كتخليش لو كليون هو اللي غيتحكم فيك نو. دونك اش كدير نتايا هو اللي كتاخذ المبادره وانت هو اللي كتعطي لي كيستيون وانت هو اللي كتقلب على الاجوبه اللي بغيتي. راه الكليون هو اللي متصل بك وي سي فغي مي انت اللي كتاخذ المبادره. بوركوا باسكو الكليون في هاد المجموعه ديال الحالات ما كيعرفش اشنو بغا. كومون سا يعيط عليا il va pas savoir شنو بغا. وي يعيط عليك ولكن ما يعرفش شنو بغا. كيفاش؟ سي تو سامبلومون ما يعرفش يعبر على داكشي اللي بغا. ما يعرفش يعبر على داكشي اللي بغا. دونك انت لو في بحال كتسولو وكطرح اسئله اللي هي مهمه اش كدير كتعاون لو كليون بور كيل فا سيكسبريمي سون بروبليم. كتعاونو باش انه هو يخرج داك يعبر على المشكل اللي عنده بالطريقه نتايا اللي بغيتي بطبيعه الحال. دونك سي كلكو شوز اللي هو تري اسونسيال. وكيفاش انا غنطرح الاسئله باش غادي نعرف سي تو سامبلومون مادموزيل مسيو بحال كيعيط عليك لو كليون. حنا راه إلا جينا نشوفو في العدد ديال مثلا نشوفو الميتي ديال لا ريسبسيون. نشوفو الميتي ديال لا ريسبسيون هذاك اللي كيكون في لوطيل كيدير لا ريسبسيون كيستقبل الناس بطبيعة الحال كيعطيهم لي كلي وكيناقش معاهم كيريزيرفي ليهم بطبيعة الحال. دونك الميتي ديال لا ريسبسيون علاش كتبازا؟ دونك الميتي ديال لا ريسبسيون مادموزيل مسيو إلا جينا نشوفو كميتي اون جينيرال كتبازا على دي باز اللي هما سي سامبل اي كلير. في لا ريسبسيون راه il suffit أنك نتايا dans un hôtel تكون عارف أشنو هما العدد ديال لي سيتوياسيون اللي عندك و par expérience يعني عن طريق التجربة باسكو ديجا كانت عندي لا فيليير نتاع لا ريسبسيون كانت عندنا في المعهد كنت كنقريها. راه عدد ديال الحالات اللي عندك راه تقريبا ما كيوصلوش 26 حالة الماكسيموم. الماكسيموم 26 حالة.
كيفاش العدد ديال الحالات، واش العدد ديال لي كليون؟ نو، العدد ديال لي سيتوياسيون افيك دي كليون. واحد الكليون جا باش يريزيرفي، واحد الكليون جا باش يريزيرفيه بوحدو، واحد الكليون بغا يريزيرفي شومبر دوبل، واحد الكليون بغا يريزيرفي شومبر تريبل، واحد الكليون بغا يريزيرفي شومبر سينجل مع دومي بونسيون، ولا يريزيرفي شومبر دوبل مع دو بونسيون كومبليت، واحد الكليون ما ريزيرفا بغا انولي، واحد الكليون ريزيرفا بغا يموديفي، واحد الكليون عنده ان بروبليم في لا شومبر، واحد الكليون عنده بروبليم في لو ريستورون، واحد الكليون عنده بروبليم في الطياره. يعني كاع لي سيتوياسيون ما غاديش نهضروا حنا تكون ان دي بروبليم داكور، مي سو سون دي سيتوياسيون. هاد لي سيتوياسيون كنعددوهم كاع، عددناهم حنايا كاع بيان سور افون، كنلقاو تقريبا عندنا 26 سيتوياسيون. وفي كل سيتوياسيون راه كنسولو، كتجي انت عندي لا ريسبسيون اولا كتعيط عليه في التليفون، السلام عليكم. وعليكم السلام، s'il vous plaît je veux réserver une chambre. تنقول لك مرحبا سيدي، داكوغ tu veux réserver une chambre؟ كتقول لي oui. كنقول quel type de chambre؟ كنقول لك لا. كنقول لك pour combien de personnes؟ كتقول لي pour 2 personnes. كنقول لك alors vous voulez chambre double؟ اي. تنقول لك واش بغيتي chambre double avec bain ولا avec douche؟ كتقول لي بغيت صال دوش. واش بغيتي chambre double avec 2 lits séparés، جوج ديال اللي مفرقين، ولا ان غران لي؟ كتقول لي بغيت ان غران لي. تنقول لك واش بغيتيها فيو مير ولا فيو جاردان ولا في؟ كتقول لي بغيت انا فيو جاردان. تنقول لك واش بغيتيها بونسيون كومبلي ولا دومي بونسيون؟ كتقول لي بغيتها دومي بونسيون. تنقول لك بون فوالا هادو من دونك هادشي هنايا. شنو هذا درت انايا من دون؟ هكا كيدار. هذا سي ان ديالوغ، هادي سي اون كونفرساسيون انتر ان كليون اي ان ريسبسيونيست. داك الريسبسيونيست راك شفتو لو كليون هو اللي عيط في الاول، مي لو ريسبسيونيست هو اللي يتحكم في لابيل. سي لا ميم شوز تنتايا. الو السلام عليكم مادموزيل، مرحبا، وي بغيت بيان تاع الطياره. مرحبا اسيدي، اش من مدينه الان؟ من مدينه بلاصه، بغيت ندخل لكازا. اييه ندخل لكازا. اش من نهار؟ بغيت نهار الفلاني. واخا سمح لي واحد الدقيقه. اييه كتدخل كتقول له ودي كاين الفول، واش مريزيرفي لك؟ اييه كتقول له اعطيني المعلومات نتاعك، اولا صيفط لي المعلومات نتاعك. داكور، واش انت عندك هادي، واش انت عندك هادي. يعني سا دي كوا لي ميم كيستيون كنعاودوهم، لي ميم سيتوياسيون كنعاودوهم، لي ميم سيتوياسيون كنعاودوهم. راه بحال اللي كتطلع للطاكسي، كتوقف في طاكسي، السلام عليكم. وعليكم السلام. كيقول لك فين غادي؟ كتقول له غادي للبلاصه الفلانيه. كيقول لك طلع، صافي. ملي كان الطاكسي تيقول لك اما طلع اما غادي. 3 ديال لي سيتوياسيون. انت في لا ريسبسيون كذلك الماكسيموم عندك 26 سيتوياسيون. في لاجونس دو فواياج نقدروا نقولوا وكذلك حتى واحد 26 بحال هكاك ولا ان بو بلوس. يعني كل سيتوياسيون عندها ان ديالوغ نتاعها. داك لو ديالوغ مادموزيل مسيو، داك الحوار كنعتبروا حنايا عندنا ان سيناريو. سي ان سيناريو. وشنو هو السيناريو؟ السيناريو هو انه واحد لا سيتوياسيون، داكوغ، كنديروا لكم ان جو دو رول، كل واحد كيلعب الدور نتاعو. داكوغ، انت عندك مثلا بحال غيعيط لك اليوم، اول حاجه الكليون غادي يقول لك السلام عليكم. غتقول لي انت عليكم السلام، الوكيل ولا فلان فلانيه مرحبا، شنو ممكن نعاونك؟ ويقول لك انت انا بغيت اون شومبر. كتقول لي انت وي اش من تيب دو شومبر، شحال تاع نوع ديال لي بيرسون، تيقول لك نقدروا نخدي لي بيرسون. اوكي داكور، وقتاش بغيتو تجيو، وقتاش بغيتو تمشيو، لا دوري، لا ريستوراسيون، تيب دو شومبر. اوكي، واش شي حاجه ماشي حاجه، سي بون. هذه اون سيتوياسيون. دونك هذا السيناريو، هذاك السيناريو انت كتلعب فيه واحد الدور، كتلعب فيه الدور نتاعك انت، انك كتعطي دي كيستيون ولو كليون كيجاوبك بيان سور. وفي كلشي اي ميتي كتعتمد على لو تيليفون، راه سي كوم سا مارش. عندك واحد لو سيناريو، انت كاع الا وحلتي راه كنا تنكتبوهم، كنا تنكتبوا في سيتي بيان سور افون مع لا ريسبسيون. كنا كنكتبوا دي ديالوغ. بحال يجي عندك كليون يقول لك انا بغيت نريزيرفي، كتقول ليه شنو تيب دو شومبر، وبقى غادي معاه. كتقول كليون انا بغيت نموديفي، شنو هما لي غيزون، وبقى غادي معاه. دونك عندنا ان سيناريو، كتلعب انت الدور نتاعك وكتسير الكليون يلعب الدور نتاعو. نقدروا نتوقعوا حنايا الدور نتاعنا نعرفوا، ونقدروا نتوقعوا الطلب نتاع الكليون. بوركوا؟ باسكو العدد نتاع الطلبات راه محدودين، ماشي كنطلبوا لانفيني بلوس لانفيني، نو كنطلبوا واحد العدد اللي هو في دي سيتوياسيون ما كتجاوز. عندنا 26 سيتوياسيون. وهذوك لي سيناريو ولا هذوك لي ديالوغ مادموزيل مسيو، الا كنتي انت انتيليجون، داكور. مثلا حنا كنا تنديروهم بالفرونسي، داكور، وكان اون يساي كنطلبوا من الدراري انهم يترجموهم للونجلي، ويعاودوا يرجعوا تاني ونترجموهم للالمانيه،
وعاودوا يمشيو عاوتاني يقلبوها عاوتاني يترجموهم للإسبانيول، رجعوا عاوتاني وترجموهم للإيطاليان. يعني 26 سيتوياسيون إلا ترجمتيها انت ل5 تاع اللغات وغتمشي توقف في لا ريسبسيون، غادي يجي لك اليوم كيهضر معاك راح تقول بأنك انت tu es un allemand ولا tu es un italien ولا un اسبانيول، ولكن غير اون فوا يخرج لك اليوم من غير داكشي اللي عندك انت غتلف. داكوغ، هذا لا يعني انك صافي بارك عليك داكشي، ولكن هذيك مقدمه بدا. كاين دي بيرسون تبارك الله ايزون غيوسي نجحوا في هاد لا سيتوياسيون بحال هكا، تياخذ واحد لا سيتوياسيون، واحد ديالوغ، واحد السيناريو اللي هو راه ان المون راه بحالو بحال ان ايطاليان، بحالو بحال ان فرونسي، داك لي بوزوان تاعو بحال بغا اون شومبر راه نفس الطريقه باش كتمشي. داكوغ، اي سي كيلكو شوز اللي هو سي سوبر بينيفيك اللي عندكم بيان سور. Alors, traiter les appels téléphoniques selon un scénario. En outre, il y a des spécificités propres. Il s'agit d'adapter la communication à l'outil téléphonique et de préparer cette communication suivant un scénario dépendant des deux situations, soit émission, soit réception. Donc, بطبيعة الحال les appels téléphoniques عندهم خصوصيات. d'accord. هاد الخصوصيات ماشي بحال اللي تيقول لك اليوم فاس توا، ماشي بحال اللي كيقول لك اليوم فاس توا. علاش؟ باسكو بحال كيكون قدامك انك كتعاون بلا كومونيكاسيون نون فيربال. داكوغ. مي هذا لا يعني انا الكومونيكاسيون تليفونيك سي تري ديفيسيل ما غاديش نعرف ليها. نو، سي كشوز توا سي تري فاسيل، مي جوست il faut juste faire quoi adapter كتوالم لا كومونيكاسيون اللي عند لو تليفون. قبل كيكون فاس فاس كتهضر بلو كور نتاعك بلي جيست وبلي بارول، مي في التليفون كتهضر غير بلي بارول. ايه هنايا خاص داك لي مو نتاعك tu vas les bien choisir. وباش ما تروش الكليون tu dois se préparer suivant un scénario. واحد السيناريو اللي راك انت كاتبو ديجا، وراك انت موجدو ديجا، وراك انت حاطو العدد ديال لي سيتوياسيون اللي ممكن تطيح فيها في الخدمه نتاعك. داكور. وبريباري على حسب دو سيتوياسيون. سوا عندنا لابيل انت تخرج شي لابيل من عندك انت تو ابيل ان كليون، او لا انت تو روسوا لابيل تا في لا ريسبسيون، يعني ان كليون هو اللي عيط عليك. في كلتا الحالات ايميسيون ولا ريسبسيون اون فالي فوار. Un appel téléphonique ne s'improvise pas, il se prépare. ما يمكنش انك انت غادي تجي حقا ما حقا انا عيط عليك اليوم ايوا صافي راه غادي نتقاتل باش نجاوبو. نو، سي كيلكو شوز كون دوا لو بريباري، سي كيلكو شوز خصنا اننا حنايا نوجدوه، سي كيلكو شوز كي نو سامبروفيز با. سامبروفيز اللي هي ما كنديروش الارتجاليه. وشنو الارتجاليه؟ الارتجاليه هو اننا حنايا كتسمى لامبروفيزاسيون الارتجاليه، واننا كنكونوا خدامين في واحد الدور. داكور. وكيطرح على سؤال او لا جو سي با كوا وكنخرج. اوكي، مثلا عندنا في بعض المسرحيات راكم كتعرفوا بعض المسرحيات وسيرتو بعض الممثلين داكا اللي معروفين في العالم العربي. اشنو كيدير؟ راه عنده السيناريو، عنده المسرحيه، ولكن واحد اللحظه شنو كيدير؟ كيخرج من الموضوع وكيبقى كيهضر، كيبقى كيقول شي حاجه وداك الحاجه وما كتكونش عندها علاقه بالموضوع، لدرجه ان ميم دوك لي زاكتور الممثلين اللي كيكونوا معاه حتى هما كيوليو كيضحكوا، الجمهور ما نهضروش عليه باسكو حتى هو عارف بان راه خرج على الموضوع. داكا. دونك كتسمى لامبروفيزاسيون الارتجاليه. سي لا ميم شوز، انت ما مطلوبش منك انك ترتجل. ارتجل ايه، ولكن وقتاش؟ من بعد 3 سنين 4 سنين 5 سنين ديكسبيريونس تولي نتايا ضابط الامور نتاعك، ضابطه واحد الدرجه كبيره، ودازو عليك واحد العدد كبير ديال لي سيتوياسيون، وعرفتي كومون سا مارش، كيفاش كتحل دوك لي بروبليم. داكا. دونك هنا ارتجل. مي au début tu dois pas s'improviser et tu dois se préparer. خاصك توجد. داكور. كي غتوجد selon un plan d'appel. وهذا البلان دابيل مادموزيل مسيو كي se décompose en 3 à 4 parties. Plan d'appel هو بحال ان سيناريو. داكور، بحال ان سيناريو. دونك هاد لي 4 بارتي الوغ هاد لي 4 بارتي مادموزيل مسيو دونك كيبداو عندنا باول حاجه سي لا بريز دو كونتاكت، عندنا لا ريزون دابيل، عندنا لوبجيكتيف دو لابيل، عندنا لا بريز دو كونجي. داكور. هادو كيتسموا عندنا اما كنسميوهم لي 4 بارتي دو بلان دابيل او لا ميثود كروك. لا ميثود كروك. داكور. علاش؟ بون فوالا عندنا
سي d'accord عندنا الاو وعندنا سي دونك بحال كنجمعوهم شنو كيعطينا لا ميثود اللي هي كروك d'accord هاد لا ميثود كروك mademoiselle monsieur donc voilà on va la voir ici بطبيعة الحال donc ça في l'émission ديال لابيل donc c'est la méthode اللي هي ديال الكروك اوكي دونك بلا ما نشرحو هادو هنايا on va l'expliquer. عندنا situation ديال la réception. Donc هذه situation de l'émission. انت خرجتي l'appel. D'accord. هنايا انت استقبلتي l'appel. Il est recommandé de décrocher le combine avant le troisième sonnerie. Donc حنا هضرنا عليها قبل. Donc بحال يسوني التليفون la première fois, deuxième, troisième, كثرتي la quatrième fois. Pourquoi? Pour que tu vas se préparer psychiquement, pour que tu vas préparer le bureau نتاعك pour باش انك تستقبل l'appel. Ensuite, il faut immédiatement se présenter ou présenter l'entreprise afin d'éviter les erreurs. Donc, ما كتهز l'appareil نتاعك d'accord donc أول حاجة كتقول l'entreprise نتاعك السيرفيس نتاعك وكتقول بونجور كيفاش كتقول l'entreprise نتاعك السيرفيس نتاعك وكتقول بونجور السلام عليكم كومون مثلا حنا عندنا اوتيل اكس انا ريسبسيونيست في واحد لوطيل اكس داكور جي روسي واحد لابيل يعني كتسولي التليفون كتقول اوتيل اكس سيرفيس ريسبسيون بونجور اوتيل اكس سيرفيس ريسبسيون بونجور في لاجونس دو فواياج اجونس دو فواياج اكس بونجور ça veut dire quoi donc tu présentes l'entreprise نتاعك d'accord tu présentes السيرفيس نتاعك الوغ تقول لي واش نقول السميه نتاعي ممكن يقول السميه نتاعك ممكن ما تقولهاش سي با ان بروبليم قلتيها يعني غطول لا بريزونطاسيون غادي تقول لوطيل وغتقول السيرفيس وغتقول السميه نتاعك ما قلتيهاش راه كتنقص تقول غير لوطيل السميه ديال لونتربريز والسيرفيس نتاعك داكوغ وفي كلتا الحالات مزيان بوركوا باسكو في الاخر كتقول السميه في الاخر غتقولها سي با ان بروبليم الا ما طلبش منك الكليم غادي تقول ليه نتايا بطبيعه الحال بوركوا باسكو لو كليون il a besoin باش يعرفك نتايا بيان سور الوغ في الحاله الا كنتي نتايا مخرج لا غوسو استقبلتي لابيل كما قلنا غتهز لاباغاي من بعد troisième quatrième sonnerie après غادي تسلم على tu vas se présenter ou la présenter l'entreprise نتاعك السيرفيس comme j'ai expliqué pour chaque communication téléphonique il faut mettre en œuvre un scénario rédigé donc un scénario اللي هو rédigé دونك شنو كيما قلنا السيناريو هو واحد الحوار ديجا مصوب ريديجي ديجا مصوب دون واحد لافيش تليفونيك داكوغ واحد لافيش تليفونيك دونك هاهي ديال الفيش تليفونيك هاهي هنايا اون فا ليكسبليكي حتى هي بطبيعه الحال ملي قبل غادي نشوفوا عندنا هاد لي هاد لا ميثود كروك هاهي اللي عندنا d'accord donc la méthode croc mademoiselle monsieur هي c'est une méthode اللي خرجوها لينا d'accord وباش اننا حنايا on va faire واحد لابيل تليفونيك باش ندير واحد لابيل تليفونيك d'accord وداك لابيل بيان سور تكون اون ابيل اللي هي كتحترم يعني لي تراديسيون نتاع يعني التقاليد نتاع لي زابيل تليفونيك d'accord اول حاجه لي فاز ديال لابيل لي فاز ديال لابيل عندنا 4 فاز او لا 4 بارتي حنا شفنا قبل قلنا عندنا 4 بارتي كما كتشوفوا الفوق مسيليكسيوني 4 بارتي او لا لي 4 فاز دابيل لا بروميير دي شوز سي بريز دو كونتاكت هو انك نتايا بحال كتهضر مع لو كليون داكوغ اوكي انا غندير واحد الحاجه هنايا زوينه اوكي نهز هذا ونحطو هنايا باش اننا نقارنوا مع بعضياتهم ان شاء الله فوالا حاجة حدا حاجة alors donc la prise de contact mademoiselle monsieur alors شنو خاصنا نديرو la première des choses c'est la présentation نعرفوا بالانتربريز نتاعنا داكوغ نعرفوا بالانتربريز نتاعنا نعرفوا بالسيرفيس نتاعنا ونعرفوا بريوسنا حنايا بيان سور دونك اول حاجه هي لا بريزونطاسيون كنستعملوا فيها دي فورمول دو بوليتيس
كنستعملوا فيها دي فورمول دو بوليتيس. داكور. الو، نعم سيدي، نعم لالا، شنو حب الخاطر، وي مدام، وي مسيو، كوم فو فولي، كومون جو بو فو زيدي. يعني دي زيكسبرسيون اللي كتكون لي دو بوليتيس ديال الاحترام ديال الطرف الاخر. ايدونتيفيكاسيون ديال الانترلوكوتور نتاعك، خصك تعرف شكون اللي كيهضر معاك. داكور، تعرف شكون اللي كيهضر معاك، واش لو ديريكتور او لو ريسبسيونيست او لا جون دو فواياج او لا سكرتير او لا لاسيستانت المساعده او لا. يعني خاصك تعرف شكون اللي معاك في الطرف الثاني. بيان سور عن طريق اش؟ عن طريق اكي جي لونور. اكي جي لونور. شكون معايا ساعدتكم؟ شكون اللي معايا؟ دونك سو سون دي كيسيون اللي هما بساطين، مي باش اننا نعرفوا الانترلوكوتور نتاعنا شكون هو الطرف الاخر، الجهه المقابله في التليفون نتاعنا. عندنا لا ريزون دابيل. لا ريزون دابيل، دونك السبب علاش كتعيط. السبب علاش كتعيط. دونك tu dois donner لو موتيف اللي هو اكزاكت. السبب اللي هو اكزاكت. اكسبوزي كلير دو موتيف، شرح بطريقه اللي هي واضحه. داكوغ. اكروشي لانترلوكوتور، انت الا كتعيط باش انك تبيع، كتحاول انك يعني تستعمل دي مو، تستعمل دي فراس، تستعمل دي زيكسبرسيون اللي يكون عندهم لاكروش. وشنو هو لاكروش؟ لاكروش بحال كنقولوا مثلا الناس اللي عزيز عليهم انهم يمشيو يصيدوا، داك الصناره اش كدير؟ بحال كتلوح الصناره فيها الطعم. البواسون اش كدير؟ البواسون كتجي il va s'accrocher dans l'hameçon، يعني كتلصق فيها. اوكي، وكتجبد انت صيدتي. سي لا ميم شوز، يعني انك انت داك الطعم يكون مزيان، يكون اتيرون للبواسون باش تصيدها. سي لا ميم شوز اللي عند لابيل تليفونيك، بحال كتعيط نتايا باغي تبيع شي حاجه. دونك tu dois avoir savoir comment attirer داك لو كليون، كيفاش انك تجذب داك لو كليون لعندك. Après mademoiselle, عندنا l'objectif de l'appel. L'objectif de l'appel. L'objectif شنو هو l'objectif؟ هو الهدف. Le but de l'appel. الهدف ديال l'appel. D'accord. Donc alors préciser l'objectif de l'appel. حدد الهدف نتاعك. واش باغي تشري، باغي تبيع، باغي تعرف المعلومة، باغي تعطي معلومة. سي واضح. تشري، تبيع، تعطي معلومة، تاخذ معلومة. داكوغ. حدد لوبجيكتيف دو لابيل نتاعك. اوبتونيغ او دوني دي رونسينيمون، سواء انك غتعطي او لا غتاخذ دي زانفورماسيون. داكوغ. غتعطي ولا تاخذ دي زانفورماسيون، او لا انك نتايا غتستجب، غتجاوب و tu vas répondre عند لي بوزوان ديال الانترلوكوتور. والانترلوكوتور الا ما كناش هضرنا عليها قبل، داكوغ، شكون هو الانترلوكوتور؟ الانترلوكوتور هو الشخص المحاور. المحاور سافو دير انا جو بارل مانتنون، دابا انا كنهضر معكم نتوما، فوزيت مي انترلوكوتور، باسكو انا كنهضر كنوجه لكم الهضره. داكوغ. الوغ الشخص واحد كيكون كيهضر، لا الطرف الاخر كيتسمى الانترلوكوتور. او لا بمعنى اخر، انا كايميتور، نتوما كدي ريسبتور. لو ريسبتور هو اللي تيكون هو الانترلوكوتور بطبيعه الحال. عندنا لا بريز دو كونجي. لا بريز دو كونجي، تقول لي استاذ صافي نشدوا العطله الكونجي نتاعنا. نو، ماشي هذا هو المعنى نتاع البريز دو كونجي، وانك تشد العطله. بيان سور البريز دو كونجي مادموزيل مسيو هي واحد ليتاب parmi les étapes de la vente اللي غنشوفوا ان شاء الله العام الجاي الى حيان الله في الدوزيام اني. كتسمى لا بريز دو كونجي. شنو هي البريز دو كونجي؟ في اللحظه، اخر لحظه، بحال انك كتهضر مع الشخص، كدير بريز دو كونتاكت، كتعطي لا ريزون دابيل، كتعطي لوبجيكتيف دو لابيل، كتناقش مع الكليون. في الاخر قبل ما كتحط لاباغاي ولا قبل ما كتقطع لابال، بيان سور اشنو كدير واحد لا سيتوياسيون. اشنو هي؟ هو انك تو فا ريميرسي الكليون، كتشكر الكليون حيت ان لو كليون تا ابلي، اولا انت اللي عيطت على الكليون ولا هو اللي عيط عليك، وكتشكرو على الوقت نتاعو، كتشكرو على لا كونفيونس كيلا في اون فو، الثقه اللي دارها فيكم. داكوغ. اولا الوقت اللي عطاكم، اولا الوقت اللي كتشكر الكليون. اوكي. قبل ما كتشكر الكليون باش تحب تقطع لابيل، بيان سور الا كاين شي اقتراح نسيتي ما قلتيش ليه، شي بروبوزيسيون ما قلتيهاش ليه، داكوغ، شنو خاصك دير؟ تعاود تقولها ليه بالزربه قبل ما تقطع لابيل. سينو on va faire la reformulation. La reformulation شنو هي؟ هي إعادة الصياغة. داكوغ. داكشي اللي قال لنا الكليون كله حنا كنسجلوه فين بلاصة، كنسجلوه في هاد الفيش تكنيك دابيل.
داكوغ، اولا كتسجلو في واحد لاجوندا اولا في واحد كتسجلو كتكتبو داكوغ. دونك اون فا فيغ لا ريفورميلاسيون. داكشي اللي قلنا كامل كنعاود نذكر به الكليون. اوكي، الكليون الي داكوغ داكشي اللي عاودت ليه قبل به تيقول لك وي سي سا. الكليون شي حاجه قلناها قالتها انايا عند الكليون وهو ما قالهاش ليا، ولا زدتها من عندي انايا، ولا بدلت الكلمات، ولا ما فهمتهاش انا فهمتها بالطريقه الخاصه نتاعي، لو كليون غيقول لي نو سي با كوم سا. ها شنو قصدت وشنو قصدت؟ يعني لا ريفورميلاسيون واحد المرحله اللي هي سوبر امبورطونط، مهمه بزاف وبزاف. اش كتبين لينا؟ كتبين لينا سي لو نيفو دو لا كومبريهنسيون دو ميساج، المستوى نتاع الفهم ديال الميساج شيكي للطرفين بجوج، يعني لو كليون والشخص اللي هو خدام في لاجونس ولا في لوتيل او في اون انتربريز. OK. Alors la reformulation, bien sûr en utilisant quoi? En utilisant des formules de politesse. Les formules de politesse, mademoiselle, monsieur, كنت وعدتكم راه غنعطيهم لكم ان شاء الله. دونك شنو نقصد بهم؟ كنقصد بهم لو في باننا حنايا كنهضروا مع الكليون بطبيعه الحال بطريقه اللي هي محترمه من بعد. سوسوني يعني نعم. طريقة إلفي محترمة، يعني تتكلم بها مع أي واحد في فوالا. مستوى دونك فواحد المستوى اللي يكون اللي هو عالي. سورتو في الكوتي بروفيسيونيل، بحال كنكونوا خدامين داكور. انطلاقا من اش؟ انطلاقا كما قلنا قبل لو كليون ايت ان روا، كما كانت لا سيتوياسيون لو كليون ايت ان روا. الوغ ابخي كيس كون فا فير؟ راكروشي ابخي لانترلوكوتور. حتى هذه مهمه، حتى هذه مهمة بزاف وبزاف. اشنو هي؟ سي راكروشي ابخي لانترلوكوتور. سا فو دير دونك لا سواء انت اللي عيطتي ولا الكليون اللي عيط ما تقطع تيقطع هو، داكوغ. ما يقطع حتى ما تقطع انت تيقطع هو. امام ممكن تطلب منه. دونك مثلا كتقول له ودي او ريفوار او ريفوار، وفي الاخر تقول لي بوفيفو راكروشي s'il vous plaît ولا après vous. Ça veut dire quoi؟ ça veut dire بان الكليون راه سالي لابيل، ساليتو لابيل، مي كتبقى داك القضيه نتا ربما يقدر يقول شي حاجه في اخر لحظه تفكرها قبل ما يقطع ولا خليه حتى يقطع، حتى تسمع الطوناليتي تي تبين قطع الكليون، تحط انت لاباغاي وقطع لابيل بطبيعه الحال. هادي سي كيلكو شوز اللي هو راه كتوقع لكم حتى نتوما، كتكون كتهضر مع شي واحد لحظه كتقول ليه صافي الله يعاونك بالسلامه الله يعاونك، لا واحد كتقول ليه طا دونك لقيتي لاباغي قطعات، وربما تقدر تعاود اون دوزيام فوا داكور. دونك سي بور سولا نتايا في لونتربريز بروفيسيونيلمون ما كنقطعو حتى كيقطع لو كليون، حتى كنحسو بلو كليون الي بارتي مشى بحالاتو بيان سور. دونك هادي مادموزيل مسيو هي لا سيتوياسيون ديال ليميسيون ديال لابيل زائد لا ميثود كروك، مع العلم انهم هما بحال بحال. انا حطيناهم لكم هنايا بجوج باش اننا نقارنوا بيناتهم ونشرحوهم تو لي دو. عندنا هنا ايسي كوم فو فويي مادموزيل مسيو. Excusez-moi عافاكم. Alors, j'ai dit maintenant ici ce qu'on appelle une fiche technique d'appel. Cette fiche technique d'appel, mademoiselle, monsieur, c'est quelque chose c'est super facile, d'accord. La forme اللي عندنا هي هذه
ممكن تبدل لا فورم، ممكن تزيد فيها، ممكن تنقص فيها، ممكن دير فيها اي حاجه بطبيعه الحال. مي هذه هذا اجتهاد نتاع شخص عطانا هذا ليكزامبل. انت دير داكشي اللي بغيتي بطبيعه الحال من بعد ما نشرحو لك ونقول لك شنو هي الاهميه نتاعها. دونك فاش تكنيك مادموزيل دابيل هو انك قبل ما تعيط على شي واحد، هي فوالا كما قلنا قبيله، اودي خاصك انك دير واحد السيناريو. دونك هذا ان اكزامبل دو سيناريو اللي ممكن انك ديرو بطبيعه الحال. دونك علاش كتعتمد هاد لي زيليمون اللي غنشرحو دابا؟ ils sont très importants ils sont très importants. pourquoi parce que يعني انت كتوجدهم قبل ما انك تهضر مع لونتربريز، داكوغ. اولا كتكون انت عندك هاد الفيش تكنيك اون فوا كيعيط عليك لو كليون، سوا كيكون عندنا فيش تكنيك ديال لابيل ايميسيون ولا ديال لا ريسبسيون. اما انت كتخرج لابيل ولا انت كتستقبل لابيل، داكوغ. الوغ اول حاجه سي لا دات دابيل. كدير لا دات مثلا aujourd'hui on est le 14/6/2021. اييه دونك اش من ساعه دابا في هذه اللحظه هذه راه عندنا 10 دو ماتان، 10 نتاع الصباح. يعني مع نهار 14/6 استقبلت لابيل اولا خرجت هاد لابيل هذه. دونك هاد لابيل هذه شكون اللي عيط عليه؟ ولا لما نعيط انايا سي الكليون اكس، واحد الكليون سميتو اكس، داكوغ، في واحد لونتربريز اللي سميتها اونتربريز ايغريك، داكوغ. مثلا سيرفيس كليونتيل، سيرفيس كليونتيل، داكوغ. شنو هو المشكل؟ ما كاينش مشكل. دونك عندنا هنايا ان اكزامبل، حنا كان اوكي نون ديال لي بيرسون ا كونتاكتي، الشخص اللي انايا خاصني نعيط عليه ولا لما نعيط عليه، ولا الشخص اللي عيط عليا بطبيعه الحال، داكوغ، هو شخص سميتو اكس ايغريك. لو نيميرو التليفون لما نعيط انايا ولا اللي عيط عليا، ولا النيميرو التليفون ديال لو كليون هو 06 ايه. زيد عندنا الايميل نتاع هاد الكليون هذا وكاو باش نصيفطوا ليه لا ريزيرفاسيون ولا الكونفيرماسيون، ما كاينش مشكل. دونك عندنا xy@gmail.com. دونك اي ابخي دونك هاد الكليون هذا سوا انا الا كان عندنا كليون اونتربريز، داكا، كنديروا ليه وقتاش كتفتح لونتربريز نتاعو، وقتاش كتسد، وكاو بغينا نعيطوا عليه. اوكي دونك سينو اش من وقيته نعيطوا على الكليون ممكن نعيطوا عليه. يقول لك عيط عليا من 9 ديال الصباح عندك حتى 6 ديال العشيه، ما تفوتهاش في اي لحظه عيطتي عليا مرحبا. لوبجيكتيف ديال لابيل، لوبجيكتيف ديال لابيل اللي هو مثلا اشنو هو سي ريزيرفاسيون، ريزيرفاسيون دون chambre double, réservation d'une chambre double, je ne sais pas quoi, avec pension complète. C'est bon. Ok, عندي خاصة عندك une, voilà, عندي réservation. Alors, donc l'objet نتاع l'appel, pièces à consulter. Les pièces à consulter, نقدر ندير ما عندنا والو، داكوغ. نقدروا نديروا مثلا سي اي ان لا كارت ناسيونال، او نقدروا نديروا لا فاكتور، او لا نقدروا نديروا بون دو كوموند، او لا نقدروا نديروا اي دوكيمون اللي استعملته انا باش نعيط عليك. الا كان اليوم ما خلصنيش وبغيتو يخلصني، داكوغ، كنعطي علاش انا نعيط عليك. انت ما خلصنيش وانا بغيتك تخلصني، كنعيط عليك باش اني نطلب منك الفلوس نتاعنا، ولا كاين ان بروبليم. يعني خاص تكون عندي داك الدوكيمون اللي هو كيبين بان كاين عندي بروبليم بطبيعه الحال، يكون حدايا داكوغ. دونك هادو كيتعمروا بيان سور، هادو كيتعمروا بنفس الطريقه. سي كوشوز اللي هو سوبر فاسيل، حنا شرحنا عندنا هنايا. اوكي عندنا لو بلون دابيل. لو بلون دابيل كون فو فوي مادموزيل مسيو، عندنا واحد جوج ثلاثه اي 4 ديال لي سيتوياسيون، 4 ديال لي زيتاب، 4 ديال المراحل. المرحله الاولى هي سالي سالي، السلام عليكم. وعليكم السلام، لونتربريز الفلانيه، مرحبا لاباس كلشي مزيان الحمد لله، مرحبا بك، داكوغ. الدوزيام هنا سالوي اي سو بريزونتي كيما شفناها قبيله. هنايا الدوزيام اللي هي شنو هي لا غيزون دابيل. انت علاش كتعيط؟
انت علاش كتعيط؟ انا كنعيط باسكو عندي ان بروبليم، ولا عندي ان سيتوياسيون، ولا جو فو اشتي، ولا جو فو فوندر، اولا جو فو دوني واحد لانفورماسيون، ولا جو فو ريسيفوار واحد لانفورماسيون. اللي عندنا هي لا عندنا لا ريزون دابيل و لوبجيكتيف دو لابيل. لا ريزون دابيل و لوبجيكتيف دابيل. دونك عندنا دايرين هنايا اللي هما اون بوانتي بالنقط، داكور، باش انت كتعمر كيما بغيتي. هادي الاولى، المرحله الاولى سالوي سي بريزونتي كتبقى دائما. عندنا سالوي اي روميرسي كتبقى دائما. مي هذه هنايا انت كتبدلها على حساب اش؟ على حساب لوبجي دو لابيل، على حساب لوبجي دو لابيل. في الاولى والرابعه هنا سالوي اي سو بريزونتي، هنا سالوي روميرسي اللي هي بريز اون شارج، باردون، بريز دو كونجي. يعني اخر مرحله كنشكروا الكليون وكنعاودوا داكشي اللي قال الكليون كنشكروه وكنحبسوا لابيل. الوغ هادو هما لا ميثود كروك اللي شفنا. عندنا من بعد سويت ادوني. سويت ادوني هي شنو هي سويت ادوني؟ دونك شنو هي المرحله من بعد لابيل؟ شنو هي المرحله اللي غتجي من بعد منها؟ اوكي، واش باغ اكزومبل روندر فيزيت، روندر فيزيت اها لعند لو كليون، اولا ابلي لو كليون دون دو جور مثلا، اها، اولا لو كليون اللي انتريسي، الكليون اللي انتريسي باش تبيع ليه شي حاجه، اولا لو كليون اها ني با انتريسي باش يشري من عندك شي حاجه. يعني ممكن دير مجموعه ديال الحوايج، داكوغ. يعني اخر حاجه تفهمتي انت ولو كليون عليها، داكوغ، هي اللي كتكتبها. بوركوا؟ باسكو نفرض ان اوتر جور تعاود تعيط الميم كليون، تعاود تعيط الميم كليون، شنو غدير؟ غتهز هاد الفيش تكنيك نتاع لابيل وغتحطها قدام وغتقرا داكشي اللي وقع في لابيل الاولى، داكوغ. وشنو مطلوب منكم؟ باسكو هادي اللي كاينه لتحت هنايا هي المطلوب اللي غنديرو، مطلوب من عندي انا، مطلوب من عندك نتايا بيان سور، اولا مطلوب غير من واحد الطرف، ماشي مشكل، فهمنا؟ ماشي مشكل. مي اشنو غيدار من بعد؟ دونك انت قبل ما غدير داكشي درتي انت باش تعيط على الكلمه، خاصك نتايا تعرف شنو تقال بيناتكم وشنو الحوايج اللي مطلوب منكم انكم ديروا. دونك هنا عرفتي الحوايج اللي مطلوب منك ديروا، واش درتيهم ولا ما درتيهمش. ولا بروشين فوا كتعاود تعمر كتعاود تعمر نفس الفيش تكنيك دابيل. بوركوا؟ باسكو راك كتعمر فيها دي زانفورماسيون اللي هما مهمين. داك لي زانفورماسيون اللي هما مهمين كيحددوا لنا عاوتاني المره الثالثه ولا الرابعه ولا الخامسه بيان سور. دونك سي كوم سا كيتعاملوا لي زونتربريز مادموزيل مسيو، لدرجه انك انت بحال هكا يعيط عليك. ايماجين واحد لونتربريز، واحد لونتربريز خدامه، هادشي راه كنشوفوه دابا حاليا مع الدوزيام اني. واحد لونتربريز خدامه وعندها واحد 400 ولا 500 كليون. هي اونتربريز خدامه مع دي زونتربريز 500 كليون اونتربريز. دونك هادوك لي كليون داك لي زونتربريز واش كنعقلوا عليهم؟ نو، ما كنعقلوش عليهم. واش نقدروا نعقلوا على لي زابيل نتاعهم، نقدروا نعقلوا على لي كوموند. دونك كيس كون في اون في ان سيستيم دو جيستيون اي دو سويفي ديال الكليون. un système de gestion et de suivi ديال الكليون عن طريق لو سيستيم اولا عن طريق لانفورماتيك، اقل حاجه غير الاكسل. دونك نكتبوا فيه دي زانفورماسيون. هاد لي زانفورماسيون هادو لدرجه ان الكليون بحال هكا يعيط علينا ولا حنا بحال هكا نعيطوا للكليون، الكليون كيحس براسو بانه راه حنا دائما هو دائما كاين في راسنا، ودائما كنفكروا فيه. نو، سي تو سامبلومون باسكو كنرجع للوريقات نتاعنا لي فيش تكنيك دابل، اولا كنرجع للدوسي كليون، اولا كنرجع عند السيستيم ليستوريك ديال الكليون وكنبقى كنهضر معاه من الاول حتى الاخر. دابا انت غتعيط على عندك شي مشكل مثلا في التليفون، غتعيط عليهم السلام عليكم وعليكم السلام، هي نعم سيدي شكون اللي معايا؟ دوك فلان فلان، يبقى عطينا كارت ناسيونال تعطيك لك السي فلان مرحبا فلان انت لاباس اوكي داكوغ على لا شنو خاصك؟ كان عندك قبل واحد المشكل معنا وقال نحل المشكل اي مونطنو دابا دونك شنو البروبليم اللي عندك؟ داكوغ بون اوكي اوغوفوار. كتمشي دوز شهر عاود عيط عليهم وغيقول لك ودي يقول لك اي امضي. اول حاجه قبل ما يسمع البروبليم تاعك يقول لك اخر مره كنت عيطتي انا حسب المشكل اللي كان عندك انت على التليفون ولا انت عادي امضي، واش داك المشكل مازال ولا ما بقاش؟ كتقول ليه لا ما بقاش، خرج مشكل اخر. تيقول لك الحمد لله باقي كنشوفوا الحل المشكل اللي عندك اليوم. دونك صافي دير كوا انت كتقول واه السيد انا عندهم
الملايين تاع لي تيليفون في المغرب، والشخص كنهضر معاه وكيعقل عليا انايا ما يمكنش. مع العلم انك انت نهار الاول جاوبتك اون في، ونهار الثاني جاوبك ان نون. يلا كي غدير سي تو سامبلومون باسكو حنايا اون فا فيغ ان سويفي عن طريق هاد لي زابيل اللي كنديرو، ولا عن طريق لا غولاسيون اللي كتجمع بين لونتربريز مع لي كليون تاعها. كنجمعو في ان سيستيم اللي كيخلينا حنايا اننا اننا نتذكروا لو كليون واخا بعد حين بطبيعه الحال. وي مادموزيل مسيو، اسكي لي دي كيستيون سيل فو بلي؟ وي، واش كاين شي كيستيون في المرحله ديال نعطيك من الاخر الشباب؟ Non, monsieur. واش غير علي اللي كاين هاد الساعه؟ ما كاينش شي واحد اخر من غير علي؟ اوكي الشباب ماشي مشكل، بل هي كاين غير علي. الوغ définir le schéma de la communication interpersonnelle. Mademoiselle, monsieur, هاد لا بارتي هادي راكم ديجا راكم شفتوها مع الاساتذه جو بونس، داكور. اي ميم انا لا ديرنيير فوا مسيو عاليان فوتر كوليغ جو بونس il a fait شي واحد ليكسبوزي على الشيما de la communication، على لي زيليمون ديال لا communication et ainsi de suite، داكور. حنا نعاودو راه جو سي بان راكم غتشوفوهم، والا ما شفتوهمش قبل راكم غتشوفوهم باغ لا سويت، داكور. مي حنا غادي نحاولوا اننا نشرحوهم باختصار. عندنا déterminer le schéma de l'émission et de la réception de la communication. بطبيعة الحال لا كومونيكاسيون هي واحد اللحظة ديالاش، هي واحد لو مومون. دونك بحال كنقولوا لي كومونيكاسيون اصلا اشنو كنقصدوا بها؟ اش نقصدوا بلا كومونيكاسيون؟ Donc la communication, mademoiselle, monsieur, c'est un échange significatif, c'est un échange d'informations significatives. Donc هو واحد التبادل ديال المعلومات. هاد المعلومات هذه اللي عندها واحد المعنى، عندها واحد لو سونس، داكوغ، عندها واحد لو سونس. كيف ذلك؟ دونك انا كنهضر معاك، اوكي، انت كتهضر معايا، دونك هذه سي مومون دو كومونيكاسيون. ولكن الا كنا كنداوي كما تنقولوا بالدارجه داوي خاوي، سي با دو لا كومونيكاسيون، نو سي بارلي، سي كونفرساسيون، سي ديالوج. مي لا كومونيكاسيون كتختلف مادموزيل مسيو على ان ديالوج بطبيعه الحال. J'ai dit bien, mademoiselle, monsieur, la communication كتختلف على un dialogue. Pourquoi? Parce que les règles, القواعد نتاع un dialogue, ils sont super faciles. Ils sont super faciles. Mais les règles de la communication, c'est très développé. متطور على الديالوج. مع العلم أن un dialogue واحد الحوار هو l'élément principal de la communication. واحد لو ديالوغ هو العنصر المهم في لا كومونيكاسيون، حيت ما يمكنش اننا نكومونيكيو بلا ما يكونش عندنا ان ديالوغ، داكوغ. مع العلم ان ممكن اننا نكومونيكيو بلا ما نهضروا. on peut communiquer sans qu'on va parler. كيف ذلك؟ دونك مثلا غير شوف دوك الناس ديال الصم البكم، راه كي كومونيكيو، ils communiquent sans qu'ils vont parler. الا قلنا الديالوغ هو ايشونج دو بارول، الوغ عندنا لا كومونيكاسيون ديال دوك الناس اللي كيهضروا دوك الصم والبكم بالاشارات، راه ils communiquent sans qu'ils vont parler. اوكي. عندك مثلا بوليسي غادي نتايا في الطوموبيل نتاعك، واحد اللحظه شدك بوليسي، السلام عليكم. وعليكم السلام، ورقه السياره. غادي يقول لي كيفاش ورقه السياره؟ شكون نتايا؟ غيقول لك انا بوليسي. واش هو غيقول لك انا بوليسي؟ راك انت راه هو باين عليه بوليسي عن طريق اش؟ عن طريق داك اللبسه نتاعو، عن طريق داك الوقفه نتاعو، عن طريق الطريقه ديال الهضره، عن طريق الوقف في البلاصه فين قبطك، داكوغ. دونك هادو كلشي il nous communique des messages بلا هضره. بوليسي يجي وقف عليك، قال لك دار لك اشاره، قال لك حبس، كتحبس، السلام عليكم. وعليكم السلام، ورقه السياره. ما يمكنش تقول لي شكون انت.
غادي يقول لك انا بوليسي، تقول لي هي بوليسي شنو معنات بوليسي؟ يقول لك شتي انايا انا كنت واحد المواطن صالح عادي داكا، واحد النهار ما لقيت ما ندير، دفعت هزيت الورقات وجيت دفعت خرج واحد الكونكور وجمعت الدوسي نتاعي وصيفطته ليهم وعيطوا عليا ومشيت ودوزت، عاوتاني عيطوا عليا ودوزت ونجحت ومشيت. من بعد داروا لي الفورماسيون، داروا لي الانستركسيون، مشيت قراوني كيفاش نطبق القانون، قراوني شنو هو القانون كيفاش ندير نطبقو داكور. وإلا دار شي واحد شي مخالفه ديال القانون كنوقفوا باش انني كنحاول بيان سور نقد لا سيتوياسيون مع اما غرامه ولا غرامه اسيدي سي بون داكور اسيدي. دونك داكور دابا ديال الخدمه نتاعك. دونك دابا نتايا هادشي كامل انت كديرو، هادشي كامل انا كنديرو. دونك ايماجين داك البوليسي اشاك فوا غيوقف عند شي واحد بحال هكا خاصو يبقى يشرح ليه 10 تاع الدقائق غير باش تشرح ليه شكون هو. سي كو شوز اللي هو امبوسيبل داكور. مي انت اوني طونكو بيرسون داك كي تشوف داك اللبسه نتاع داك البوليسي سافو دير خوا سافو دير كتفهم هادشي اللي قلت انايا. هو راه خدام باش انه هو يطبق القانون، الا خلق شي واحد القانون هو باش يولي هكاك راه خاصو يدفع وخدم وهادي وطلع. دونك انت في الدماغ نتاعك كتعرف يعني داك اللبسه قبل ما يهضر معاك البوليسي افون كي فا ميم تو بارلي، قبل ما يهضر معاك. دونك قبل ما يهضر معاك تو بارلي، قبل ما تكون داك لا كونفرساسيون بيناتكم داكور، يافي واحد لا كومونيكاسيون، كانت بيناتكم كومونيكاسيون عن طريق اش داك الكومونيكاسيون دازت سون يوتيليزاسيون دو بارول، بلا ما نستعملوا فيها كلمات اللي هي اش اللي هي داك اليونيفورم نتاع البوليسي. نتوما دابا داكا. دونك غير شنو لابس نتوما معروفين كتلبسوا واحد الكومبلي كحل مع واحد لا شوميز نوار مع واحد الكرافات فلو روج، صافي سي بون. اولا كتلبسوا كوم يونيفورم اليونيفورم تاع المعهد كامل، صافي سي بون. راه كتمشي في الزنقه راك معروف انت ديال الفندقه داكوغ. بلا ما يشدك شي واحد يقول لك واش انت الفندقه ولا ماشي الفندقه، ولا مثلا بحال كتكونوا خارجين باش الطاكسي ولا اوتو ستوب ولا جو سي با كوا، ما يمكنش تقول لي توقفي السلام عليكم خويا عرفتي شنو انا راه ما كنتش هكا. انا راه قبل راه كنت كنقرا ومن بعد شديت البكالوريا نتاعي ومن بعد دفعت ودابا راني تنقرا في واحد الشعبه اللي سميتها اجونس دو واحد المعهد وطلبوا منا نلبسوا اليونيفورم. انا راني ستاجير وصلني ولا ديني البلاصه الفلانيه. نو سي با لا بين باسكو داك اليونيفورم تاعك il communique un message avant que tu vas parler. كتعطيه واحد الميساج قبل انك انت ما تهضر بطبيعه الحال. دونك شنو كدرت انا هنايا باش نشرح لكم بان راه كاينه اون ديفيرونس عندنا اونتر بارلي اونتر كومونيكاسيون اونتر كونفرساسيون اونتر ان ديالوج داكور. والسهوله ولا الصعوبه نتاع كل واحد غنشوفوها بار لا سويت. دون توت كومونيكاسيون il y a au moins un émetteur et un récepteur. La communication اللي قلنا شنو هي لا communication. La communication هو c'est un échange d'informations significatives. Un échange d'informations significatives بمعنى كنشرح كنقول شي حاجة عندها مدلول، شي حاجة عندها معنى، عندها واحد لو سونس. إلا كنت كنهضر سون كيلكو شوز اللي هو significatif ça veut dire quelque chose اللي هو سي با دو لا كومونيكاسيون، كتسماش كومونيكاسيون. ونشوف هادشي ان شاء الله. الوغ في لا كومونيكاسيون او موان باش تسمى كومونيكاسيون عندنا خاص يكون عندنا جوج ديال الاشخاص، او موان ان ايميتور et ان ريسيبتور. يعني انت خاصك تهضر افيك ان كيلكان باش تسمى كومونيكاسيون. دونك كاين عندنا حالات اللي الانسان كيهضر بوحدو، اش كنسميو هذاك؟ واش كاينه كومونيكاسيون؟ نو اش كنسميوها عمر؟ حمق. حمق. ميرسي بوكو. ميرسي بوكو. هي هذيك دابا انا حمق حيت كنهضر بوحدي ياك. عمر انت راه كتبقى ساكت حتى كتهضر وكتقول شي حاجه اللي هي زوينه تبارك الله. بارك الله. بارك الله. ودابا انت سولتي انا قلت لنا داك اللي كيهضر بوحدو شنو كتسميوه؟ حمق صافي. دابا ايماجي دابا انا كنهضر حتى واحد ما كيتصنت ليا، اش لا. كنتصور انايا؟ عرفتي هذيك دابا انت قصدتي دابا انت راه كتشرح ماشي كتهضر. لا كنهضر بحال باسكو كنشرح راه عمليه تاع الهضره. انت قصدتي داك اللي غادي الزنقه وكيهضر بوحدو. حتى واحد ما كيتصنت ليا في هاد اللحظه فيكم، حتى واحد ما كيتصنت ليا، انا كنهضر بوحدي. غتسمى حمق. غنتسمى حمق. عقل عليها. هذا الموضوع شي شحال غادي نجي ان شاء الله. لا كنضحك انت اللي كاين استاذ.
كتسمى الاستاذ ديالك استاذ استاذ حمق. عارف. لا عقلو. بعقلو خاصك ان شاء الله. الوغ دونك جي دي او موان il faut un émetteur et un récepteur بطبيعة الحال. عندنا الا ما كانش عندنا émetteur و un récepteur دونك ما غاديش تسمى عندنا كومونيكاسيون، ولكن ممكن يكون عندنا ان ايميتور ريسبتور. مانتونو في هاد اللحظه هادي كون جي ادريسي لا بارول ا عمر وبقيت كنجاوب معاه، شنو كاين عندنا؟ كاين عندنا ان ايميتور كاين عندنا ان ريسبتور. داكوغ، كاين عندنا ان ايميتور كاين عندنا ان ريسبتور في هاد اللحظه اللي كنا كنهضروا انا وعمر. داكوغ، اولا كاين عندنا الحاله شنو هي؟ هو كاين عندنا ان ايميتور وكاين عندنا بليزيور ريسبتور، اللي هو دابا انا كنهضر وانتم كلكم كتسمعوا. داكوغ، كلكم كتسمعوا. دونك نتوما فوزيت بليزيور ريسبتور و ان سول ايميتور، وكاين عندنا الحاله اللي هي اش؟ بليزيور ايميتور اي بليزيور ريسبتور. بليزيور ايميتور اي بليزيور ريسبتور كديروها هذه مره في القسم. داكوغ، اللي كنسميوها بالدارجه السويقه. كلشي كيهضر وكلشي كيجاوب وما كتعرفش شنو هو لو سوجي وما كتعرفش شنو هي الريزولطا وما كتعرفش شكون اللي كيهضر اصلا ولا شنو بغا يقول. داكوغ، دونك كاين عندنا ان récepteur, un émetteur, plusieurs récepteurs et plusieurs émetteurs, mais plusieurs récepteurs, bien sûr. Donc, les trois situations possibles dans la communication. Et la communication, quand vous voyez ici, mademoiselle, monsieur, schéma de la communication, les liens simplifiés. Donc, schéma de communication simplifié. Donc, كتكون من اش؟ كتكون من des éléments. اشكون هما هاد les éléments؟ قبل ما نشوفوا الشيما نهضروا عليهم. دونك عندنا ليليمون الاول اللي هو ليميتور، ليليمون الثاني اللي هو لو ريسبتور، ليليمون الثالث اللي هي الكانال. داكا، ليليمون الرابع اللي هو الميساج، ليليمون الخامس اللي هو سي لو لا ريترو اكسيون او لا لو فيدباك. عندنا 5 éléments. اوكي، كل élément elle est important. D'accord, كل élément elle est important. غادي نشرحوا لي زيليمون ونشرحوا الطريقه نتاعهم في الشيما كومون سا مارش. دونك شكون هو ليميتور؟ ليميتور مادموزيل مسيو هو الشخص اللي السلام عليكم وعليكم السلام، اللي سي لوي كي فا initier la communication ولا البروسيسوس، اللي هو الانيسياتور اللي كياخذ المبادره، دو بارلي. سا سابيل ليميتور. يعني جوج الاشخاص واقفين، داك الشخص الاول اللي كيهضر سي ليميتور. داكوغ، مع العلم انك انت تقدر تكون ايميتور وتقدر تكون ريسبتور او ميم طون. ايميتور ريسبتور، انا جو بارل ايميتور، انت كتسمعني ريسبتور. صايت الهضره نتاعي انايا، انت غتهضر انت ايميتور وانا غنسمع لك انا ريسبتور، يعني كنكونوا ايميتور اي ريسبتور على فوا. ولكن حنايا باش كنقولوا بون شكون اللي بدا لكم، شكون الايميتور الاول؟ الايميتور الاول داك الشخص اللي بدا لا كومونيكاسيون بطبيعه الحال، سي لينيسياتور دو بروسيسوس. Il choisit le code lui paraisse le plus approprié pour formuler son message et obtenir des résultats اللي هما escomptés. دونك انت كايميتور بطبيعه الحال مادموزيل مسيو، كايميتور شكون هو اللي كياخذ المبادره؟ هو اللي كتكون عنده كما تنقولوا بالدارجه الكره، سافا هو اللي خاصو يقول، يختار لو كود الرمز باش انه غيهضر، ويختار الكلمات ويختار الميساج اللي غي يفا ترانسفيري لعند الاخر، اللي غيوصل لعند الاخر. داكور، باغ اكزومبل انا مثلا حنا كنا كنهضروا بالعربيه وكنهضروا بالفرنسيه وكنهضروا بالانجليزيه مثلا وكنهضروا حتى بالشلحه. اوكي، حنا كوننا ممكن نهضروا بهاد 4 ديال لي لونغ. كنجي انايا كايميتور واحد اللحظه اختاريت اللغه العربيه الفصحى، دونك جي اتيليزي ان كود، ما عندي واحد الميساج. نتوما باش غتجاوبوني باللغه العربيه الفصحى، هضرت معاك انايا بالشلحه غادي تجاوبني نتايا بالشلحه. داكا، دونك غتقول لي واش راه كاين بارفو واحد كيهضر بالفرنسي والاخر كيجاوب بالعربيه، ماشي مشكل. داكا، الوغ علاش تجاوب هو بالعربيه وانت هضرتي مع الفرنسي وبالعربيه؟ ربما عنده ان بروبليم في لا لونغ، ربما. داكا، مي انت في هاد الحاله شنو غدير؟ حتكون تولي انت ايميتور لا بروشين فوا، من بعد ما يكون هو ايميتور ويسالي وتولي انت تهضر، شنو غدير؟ غتحاول ترجع لو كود بحالك بحالو باش تكونوا نتوما او انت وياه فاهمين بيان سور، باش توصلوا لواحد بوغ اوبتونيغ لو ريزولتا اسكومتي، باش توصل نتايا لعند النتيجه المراد.
نوصل اليها. بوركوا؟ حيت انا كنهضر بواحد لا لونغ وانت ما كتفهمنيش وكتجاوبني بواحد لا لونغ وانا ما كتفهمهاش، سي با دو لا كومونيكاسيون، سي با دو لا كومونيكاسيون. الا كان واحد كيهضر بوحدو كتسميوه حمق، داكوغ. هنا بحال كيهضر والاخر كيجاوبو والاخر ما فاهم الاخر، راه كنتسموا دراري صغار دي بيبي، دي بيبي. دوك لي بيبي ايماجين واحد جوج ديال التوام داكا، ولا جوج ديال لي بيبي في عمرهم واحد عام ونص عامين، كل واحد يلاه كيتعلم الهضره وكتلقاهم مجمعين مع بعضياتهم وتيقولوا شي حاجه. اش تيقولوا؟ اش كيقول؟ والو. ولكن كتلقاهم هما مع بعضياتهم مندمجين، بون ما تيقولوا والو ولكن مندمجين. اوكي. الوغ ça s'appelle c'est communication des enfants ou la communication enfant تاع الدراري الصغار bien sûr. donc non خاصكم bien sûr عندنا واحد الميساج à transmettre. donc il faut تيكون عندنا، نحاول نرتب هاد لي زيليمون mademoiselle monsieur. donc خاص يكون عندنا l'émetteur، غادي يكون تبعو لو récepteur، من بعد لو récepteur خاص يكون عندنا ان ميساج داكا، من بعد لو ميساج عاد داك الساعه توصل لا ريترو اكسيون. هادو المراحل ديال لا كومونيكاسيون. دونك ليميتور قلنا هو اللي كيبدا الميساج، عندنا لو ريسيبتور سي لو ديستيناتير دو ميساج élaboré بار ليميتور، دونك هو المستقبل داكور. الا كان ليميتور هو المرسل، لو ريسيبتور هو المستقبل ديال لو ميساج اللي قالو ليميتور، qui se trouve en phase d'écoute active. داك الريسبتور كيكون في المرحله نتاع ليكوت اكتيف. وشنو ليكوت اكتيف؟ يعني كيسمع لك انت كتهضر، هو كيسمع لك داكو، وكيستقبل داكشي اللي كتقول نتايا داكو. الوغ ليكوت اكتيف ومازال باقي نهضروا على ليكوت اكتيف مزيان ومزيان ان شاء الله. دونك il va percevoir tout d'abord dans sa globalité، كيشد الميساج في المجموع نتاعو. l'information est immédiatement décodée. دونك داك الميساج اللي كيوصلو كيحاول هو انه يديكوديه. بوركوا؟ باسكو الاخر عطانا ان كود، هو il va décoder، هو دا عطانا رمز داكوغ، واحد الشفره، هو خاصو يدير التشفير نتاعها، يعني خاصو انه يديكوديها. livrer un premier processus de pensée analytique. دونك كتهضر، الاخر كيسكت كيسمعك، كيدخل داكشي في دماغه، كيحاول انه يديكودي باش يفهم. وفي ديك اللحظه اون فوا انت كتسكت، هو راه il est en train de penser، il est en train d'analyser داكشي اللي تقال، عاد كيقول لك الجواب نتاعو bien sûr. دونك سا لو رول تاع لو ريسيبتور. دونك بين ليميتور والريسيبتور مادموزيل مسيو شو خاص يكون عندنا؟ خاص يكون عندنا ان ميساج، خاص يكون عندنا ان ميساج. دونك لو ميساج شنو هو؟ هو لو كونتوني، هو لو كونتوني ديال الكومونيكاسيون، هي لانفورماسيون اللي بغينا نوصلوا لك حنايا داكور. فهاد لو ميساج بيان سور كنستعملوا فيه دي مو داكور، شكون نادي داكشي اللي قلنا اللي تقال اورالمون، داكشي اللي تقال اكري مكتوب، انسي كو دي كونستركسيون لوجيك ديال لي زيدي، خاص يكونوا دي زيدي اللي هما لوجيك، خاص يكون دي زيدي اللي هما لوجيك داكور. بوركوا؟ باسكو في الاول قلنا شنو قلنا اوتي لا كومونيكاسيون سي ان ايشانج دي زانفورماسيون سينيفيكاتيف عندها معنى، عندها حموله، يعني لوجيك داكور. مثلا دابا ايماجي ان كيلكان تقول لك السلام عليكم. وعليكم السلام. هي كتقول لي فين كنتي؟ تقول لك ديرها مشيت عند الجزار حسنت شعري، ابخي مشيت عند الخطار خديت اللحم، وجيت عند جو سي با كوا الحداد شريت الديسير، وفي الاخر مشيت عند الخياط ما عرف شنو خيط واحد الحديده. دونك ان كيلكان كي بارل كوم سا. دونك بحال غادي تجي تشوف هاد لو ديالوغ دابا، هاد المعلومه اللي عطيتك، الا جينا نقسموها معلومه صحيحه، معلومه صحيحه. كيفاش صحيحه؟ واش الحلاق كيبيع اللحم؟ لا، ما كيبيعش. ولكن الا جينا نشوفوها لغويا، ذهبت الى الحلاق لكي اشتري لحما، التركيبه اللغويه نتاعها صحيحه. ذهب الى اين؟ الى هذا الحلاق. لماذا؟ لكي يشتري ماذا؟ لحما. تركيبه صحيحه، فعل فاعل مفعول به، التركيب نتاع الجمله. ولكن المعنى نتاعها سي كيك شوز اللي هو اي لوجيك. الحلاق ما كيبيعش اللحم داكوغ، الخياط ما كيخيطش الحديد، اوكي، الخضار ما كيبيعش الدجاج ولا جو سي با كوا، الله اعلم ما عرفت شنو. مي خاص داك لو ميساج يكون لوجيك، اللي يزيد يكون لوجيك. بوركوا؟ باسكو الا كان قبيله عمر قال لك واحد كيهضر بوحدو حمق، اما بالك واحد كيدخل ويخرج في الهضره، غنسميوه حنايا ما بقاش عندنا حمق، بقى عندنا شي حاجه اخرى سي بلوس. اوكي. دونك
خاص لي زيدي يكونوا ان بو لوجيك. دي زارغيمون ولا دي زانفورماسيون، اي حاجه دي زارغيمون اللي هما حجج اولا معلومات اللي كنعطيو خاص تكون كيكو شوز اللي هي لوجيك بطبيعه الحال. لا حول ولا قوه الا بالله. Excusez-moi s'il vous plaît. Désolé, j'ai reçu des appels. Alors, donc le message قلنا خاصو يكون un message logique، شي حاجه اللي كتعطينا دي زيدي اللي هي لوجيك بطبيعه الحال. عندنا لو كانال دو ترانسميسيون، لو كانال دو ترانسميسيون اللي هي القناه، داكوغ. في القنوات كاين عندنا مجموعه تاع القنوات اللي ممكن اننا حنا نستعملهم بور كون فا ترانسميتر ان ميساج. دونك لو كانال دو ترانسميسيون داكوغ اللي هي شنو هي؟ هي لا فوا دو سيركولاسيون دو ميساج، اللي هي لا فوا. لا فوا ما كنقصدوش بها مادموزيل الصوت مسيو، لا فوا ماشي الصوت. لا فوا الصوت باش نحسبوها الصوت خاصها تكون مكتوبه باكس، هنا كتسالي ب او. دونك لا فوا هو الاتجاه، داكوغ، ولا المسار، المسار الطريق. دونك الطريق اللي غتشد هذيك المعلومه من عندك نتايا باش توصل لعند الاخر، داكوغ. اما كتكون اللي هي اكريت. D'abord, on a rangé un certain comme message. D'accord, moi je suis émetteur. Vous êtes des récepteurs. Recevez comme un message. D'accord, un message WhatsApp écrit. C'est tout les comme. Donc, ça met le canal là, c'est le canal. D'accord, écrit. Ok, tout document rédigé. Lettre, prospectus, أي حاجة كتكون مكتوبة. Ok, أو لا كنكون اللي هي oral. Tout à l'heure, j'avais un problème sur le PC. C'est comme l'audio, salam alaikum. Bon, voilà, j'ai un problème sur le PC. Je vais faire, d'accord. Donc, c'est oral. Donc, j'ai fait audio. مع العلم أننا نحن بعادين ما تشوفناش مع بعضياتنا، mais c'était oral, d'accord. إما كتقول l'oral كيقدر يكون face à face، أو لا un échange téléphonique. Un échange اللي هو téléphonique, bien sûr, c'est oral. عندنا visuel ou audio visuel. Visuel أو لا audio visuel. داكوغ، غنصيفط لك واحد لا فوتو، واحد ليماج. في هاد ليماج هادي، داكوغ، دونك انت غتفهم ماشي مكتوبه، هادي فوتو تصويره. غنصيفط لك دابا التصويره نتاعي ولا التصويره نتاع اكس ولا ايكغيك، داكوغ. دونك انت كتشوف داك لا فوتو، سي بون، كتعرف سي بون وصلك واحد لو ميساج. او لا وصل نصيفط لك واحد الكاريكاتور، كاريكاتور، داكوغ، كنقولوا الكاريكاتور كنصيفطو لك، انت كتشوف داك الكاريكاتور كتفهم لو ميساج بلا ما كيتقال شي حاجه، بلا ما كتسمع شي حاجه. دونك كتشوف داك لو ميساج وكتفهمو داك لا فوتو. اوديو فيزويل بحال مثلا كنديروا اشاره في التلفازه، اولا كنديروا فيلم، اولا كندير. دونك شنو كيدير عندنا هنا؟ دونك كتشوف وكتسمع، داكوغ. دونك هاد الفيجوال ولا اوديو فيزويل، دونك هي فوتو، ايماج، فيلم، بوبليسيتي اي انسي دو سويت. دونك هادو هما لي 3 كانون، لي 3 كانون اللي جايه من كانال اللي كتكون عندنا بيان سور في لا كومونيكاسيون. ما كايناش شي حاجه اخرى من غيرهم بطبيعه الحال. عندنا لا ريترو اكسيون. لا ريترو اكسيون او لا لو فيدباك او لا ليفي دو روتور او لا لو ميساج دو روتور. يعني كتعدد الاسماء، كتعدد الاسماء، داكوغ. ولكن كنقصد بها الحاجه شنو هي؟ هو انني انا ايميتور، جي بارلي افيك توا، جي بارلي افيك توا، هضرت معاك، داكوغ، جو تي انفويي ان ميساج.
داك لو ميساج شديتيه اناليزيتيه فهمتيه سواء كتبتو لك اكري ولا قلتو ليك ولا فاس المهم لو ميساج وصل لعندك نتايا داكوغ انت كنت tu vas me répondre بحال كتجاوبني انايا سي سا لو فيدباك سي سا لا ريترو اكسيون سي سا ليفي دو روتور باش انا قلت لك واحد الحاجه ايوا صافي بزاف دابا صافي سالينا الوغ دونك انا شتي دي كيلكو شوز انت غادي تفكر وتعاود تجاوبني داكوغ شنو كيبين لي انا بحال كتهضر نتايا كتبان ليا لا سيتوياسيون ديالك شكون نتايا انت شكون في دماغ داكوغ انا مثلا دابا تو تالوغ هضرنا مثلا مع مسيو عمر قلنا ليه كذا ما كذا من هنايا هضر دونك داكشي اللي كان في الدماغ نتاعو عرفتو انايا عن طريق عن طريق داك لو ميساج اللي جاوبني هو دونك داك الميساج دو روتور دونك فهمت منه واحد الحاجه اوكي بحال غادي نجي نسولكم انا من بعد واحد شويه غنقول لكم مادموزيل مسيو اسكو لي دي كيسيون غتقول لي نو ما كاينش شي كيسيون الوغ لي ميساج نتاعك بانك انا فاهم بانك انت راك فاهم او لا انت راك عارف سي با ان بروبليم اوكي الوغ لو ميساج دو روتور كيبين لينا لو ريسيبتور ا كوا il pense فاش كيفكر داك لو ريسيبتور داك لو ميساج دو روتور خصو يكون اناليزي ماشي غير تسمع هضره غتعاود تقول هكا نو خصك انت تسمع وتاناليزي عاد تخرج من فمك لا ريبونس نتاعك داكوغ تقول لي راك بارفو كنهضروا هي راك كتهضر عادي ولكن ما تنساش لي الله يجازيك بخير كاين عندنا فرق بين بارلي بين ان ديالوج بين ان كونفرساسيون بين ان ديسكوسيون وبين لا كومونيكاسيون تقول لي شنو الفرق بيناتهم نقول لك في لا كومونيكاسيون غالبا كنستعملها في الكوتي اللي هو بروفيسيونيل في الكوتي اللي هو بروفيسيونيل داكوغ انا مثلا جو ترافاي اي جو سي لي ريغل دو لا كومونيكاسيون سواء من الطرف نتاعي انا سواء من الطرف الاخر اما اللي نفس البوست فاش خدام انا ولا اللي اعلى مني ولا اللي اعلى مني ما كاينش مشكل دونك كل واحد عنده واحد الطريقه نتاع الهضره معاه داكوغ غادي نجي انايا جو في ادوبتي نتبنى طريقه معاه وهو غيتبنى واحد الطريقه واحده اخرى مختلفه ما بقاتش عندنا لا كومونيكاسيون بوركوا باسكو اول حاجه لا كومونيكاسيون كتباز على اول حاجه اللي هي مهمه شنو هي سي لو ريسبي احترم وراكم كتشوفوا بعض البرامج الحواريه اشخاص كيكونوا يعني ماشي ما متحاملينش كيكونوا واحد ضد واحد راه واحد ما حامل الاخر مي بحال كيكونوا كيهضروا كل واحد كيهضر بادب وكيهضر باحترام اي ريسبكت لا غير راه ربما يتلقاو في بلاصه اخرى راه البنيه بانه حنا كتجمعنا لا كومونيكاسيون في داك اللحظه داك وكنهضر وباحترام وكتهضر باحترام ونقدر نبين بانك انت ما خدامش باحترام ونقدر نبين بانك انت عيان باحترام داك سي لا كومونيكاسيون مي سي الا كنتي غير تو بارل بور بارل سي با ما كتسماش كومونيكاسيون الوغ اناليزي لو ميساج داكشي اللي غادي نقول تاعنا ديكورتيكي شنو هي ديكورتيكي مثلا ديكورتيكي ما عرفتش ديكورتيكي يعني كتاناليزي ماشي كلمه بكلمه حرف بحرف كتاناليزي حرف بحرف داكوغ تنقولوا مثلا شي حاجه كتكون مثلا كنقولوا في لا كويزين ils vont décortiquer un poisson décortiquer un poisson ça veut dire quoi هو انهم كيقادوه كينقيوه كيحيدوا منه دوك الشوائب ويحيدوا منه دوك لي زاغات داك سميتو العظام نتاعو ولا الشوك نتاعو يعني كيخليوه هذاك البواسون ما فيه حتى شي مشكل donc ils vont décortiquer le poisson ça veut dire quoi donc ils vont essayer de faire le maximum باش ان داك لا كومونيكاسيون داك لو ميساج اللي غتقول ما يكونوش فيه شوائب d'accord alors le message retourne à l'émetteur par un jeu de questions et de réponses donc la rétroaction هي كتكون عباره عن un jeu ديال un émetteur interrécepteur imagine انا كاين في الكوميساريه وانت tu es un inspecteur donc on va faire une communication d'accord donc on va faire un jeu normalement avec le policier il va poser des questions وانت tu vas répondre هو il va poser des questions وانت tu vas répondre كتمشي عند ان دكتور السلام عليكم وعليكم السلام مريض باش مريض بهادي كتحسب هادي وبي او نو ولا كتعطي بحال هكا باش يعني كيكون عندنا يقدر يكون عندنا دي جو دو كيسيون اي دو ريبونس واحد كيهضر واحد كيسول الاخر كيجاوب
داكور. اولا تقدر يكون عندنا دي كيسيون اي دي ريبونس اللي هما اللي هما ايشونجيابل، انا كنسول وانت كتجاوب وانت تسولني وانا نجاوب بيان سور. داكور، ماشي بالضروره ان داك ليميتور كيسول والريسيبتور كيجاوب، نو، يقدر يكون عندنا ان ايشونج bien sûr مع بعضياتنا. Donc alors le message retourne à l'émetteur par un jeu de questions-réponses qui est souvent pour but d'approfondir et de mieux comprendre. الهدف شنو هو؟ الهدف أن نتعمقوا في ليدي، الهدف أننا on va mieux comprendre. دونك أنت تفهمني شنو تنقول أنايا وأنا نفهمك شنو تقول نتايا بطبيعة الحال. عندنا l'altération نتاع لو ميساج وجاي ديريكتومون تحت لا ريترو اكسيون. لو ميساج مادموزيل مسيو اللي هو هادي جي في لا ديرنيير فوا عند مسيو عثمان اللي دار داك لا بريزونطاسيون تاعو. الوغ لو ميساج كيبان لينا حنايا بان راه ساهل وبسيط، داكور، وبحال كنهضروا تنقولوا بان راه سي بون. دابا بالنسبه لعندي انايا جاي ساي كنحاول انني جو دوني دي زيكزامبل اللي هما ماشي غير في الواقع، يعني دي زيكزامبل اللي هما بانال بساطين، كنحاولوا نسهلوا المأمورية بواحد الطريقة اللي هي بسيطة. ودابا باش نشرح لك ديكورتيكي هاد لو مو ديكورتيكي هذا، ماشي جبت لك ودي الحوت كدير تنقي الحوت وتحيد منو داك العظام وتحيد. دونك فهمتي. دابا بغيت نوصل نقربك للميساج، الا ما وصلتكش عنده نقربك للميساج، داكور. مي مالوغوزمون راه ماشي دائما داكشي اللي كيتقال كيوصل، ماشي داكشي اللي كيتقال كيتفهم بالطريقه باش بغيتي، ماشي داكشي اللي كيتقال اننا حنايا كنحاولوا نطبقوه ولا كنحاولوا نديكوديه ولا نو. كاين عندنا اون غروند ديفيرونس. هاد لا ديفيرونس ديالاش مادموزيل مسيو؟ هاد لا ديفيرونس اللي هي كتشكل لينا تقريبا عندنا 9 ديال الحالات، 9 ديال الحالات بيان سور. الوغ لا du message. Comme toute chose vivante, كأي حاجة حية, d'accord, la pensée, les mots utilisés pour l'exprimer, la faire partager. Donc أنا كائن حي، أنت كائن حي، كلنا يعني كائنات الحية. toute chose vivante. عندنا لا بونسي اي لي مون، الكلمات والافكار اللي تنقولوا حتى هما كيتعتبروا لينا، يعني ما نقولوش نقولوا كيدخلوا من الكائنات الحيه، ولكن افكار كتكون حيه. فكره غنقولها دابا ولا كتبقى خدامه سنوات، دابا غتدخل سيغ يوتيوب ولا غتدخل سيغ انترنيت ولا غتدخل بون شي با في التلفازه، واحد الشخص يقول واحد الفكره مشات. دابا غير نتوما في لي ستوري عندكم ولا في الاشخاص ديال لي ستوري ولا جو سي با كوا، كتلقى واحد الشخص قال واحد المعلومه ولا كيهضر واحد قال واحد الافاده ولا، دونك كتشد كيتصور وكتبارطاجيها نتايا مع ربما مئات الملايين ديال لي بيرسون، داكور. دونك يعني حتى داك لا بونسي اللي فيفونت، حتى داك لي مو اي سون فيفون، داكور، يعني كيبقاو حيين لواحد المده اللي هي طويله بيان سور بيان سور. الوغ اون ايفالياسيون ا بو اتر ايتابلي، ممكن حنايا ندير واحد ليفالياسيون. شنو هاد ليفالياسيون؟ هو واحد التقويم، داكور. ممكن حنا ندير واحد لاناليز اللي عند اللي عند لو ميساج. هاد لاناليز هذا، داكور، ممكن حنايا نديروه في واحد الشيما اللي هي الفلانيه، داكور. هو بالترتيب هو حنا غاديين، داكور. نورمالمون هاد الشيما هادي هنايا كدار بواحد الشكل اللي هو على شكل مثلث مقلوب. يعني مثلث كيكون القاعده لتحت، داكور، كتكون القاعده لتحت، اوكي، والفوق كيكون عن كتسمى بيك، يعني القمه. دونك حنا هاد الشيما هادي كنعكسوها، يعني كتكون القاعده الفوق، داكور، يعني سو كو جو كخوا بون دير تيكون الفوق، وهو القاعده يعني كاينه الفوق، والقمه كتكون هي لتحت، يعني كيكون معكوس. بمعنى دابا غادي نسولكم نقول لكم سيل فو بلي اسكيليا ان كيلكان اللي ممكن يعاود يقول لي داكشي اللي قلت من الاول حتى الاخر. داكشي اللي قلت انا من الاول حتى الاخر كيشكل 100% ديال لا ديسكوسيون. دابا داكشي اللي كنت قلت انا راه 100%، داكوغ. دونك واش كاين فيكم شي واحد سمع 100% سكو جي دي؟ واش كاين فيكم شي واحد انه عقل على 100% دو سكو جي دي؟ واش كاين فيكم شي واحد ممكن يعاود ليا دو سكو جي دي كلشي 100%؟ مستحيل. واش كاين فيكم فهم داكشي اللي قلت كله 100%؟ مستحيل، داكوغ، مستحيل تكونوا كلكم، اوكي. الوغ بالنسبه لي انايا سو جو كخوا بون دو دير 100%. الوغ بالنسبه لي انا اون فوا غادي نسالي لا سيونس نتاعي، غادي نقول بون الحمد لله داكشي اللي بغيت نوصل ليه وصلت ليه، غنحاول ندير المجهود نتاعي باش نوصل له ميساج، داكوغ. ولكن انت الشخص اللي كتسمعني دابا، بحال غادي نجي نسولك نقول ودي شحال فهمتي ولا شنو فهمتي، داكوغ.
كيلقى واحد البورسونتاج راه كيبدا عندنا من 100% كيوصل عندنا حتى لهنايا كتوصل عندنا ل 10%. وتيق ولا كاع لا تيق، بغيتي ونعم بالله، ما بغيتيش حنا غنجربوك دابا وغادي تاكد مادموزيل مسيو. حنا غنجربوك دابا وغتاكد بان بان انت ما وصلتيش ل 100%، ما فهمتيش 100%. ربما تقدر تكون فهمتي 50%، 60%، 20% اي انسي دو سويت. مي لا كومبريهنسيون ما كتكونش عندنا توتال، لو ميساج ما كيوصلش عندنا توتال كما بغيناه. اوكي، شنو كيكون عندنا؟ تيكونوا عندنا دي زوبستاكل، ولي زوبستاكل هما كون فا فوار بار لا سويت ان شاء الله. الوغ سو كو جو كخوا بون دو دير، انا كنقول بان راه درت 100% ديال المجهود نتاعي، 100% الحصه دازت على حسابي انايا مزيان. داكوغ، سو كو جيستيم اتر لا بون مانيير دو دير، كاين شي حوايج في داكشي اللي قلت دونك نقدروا نقولوا انني 90% ما كانتش مزيانه، لا 90% كانت مزيانه. داكوغ، دونك نحيدو هاد لي بورسونتاج باش ما نتسخسروش. دونك سو كو جيستيم être la bonne manière de dire. واش انا داكشي اللي قلتو بالطريقه اللي هي مزيانه، قلتو بالطريقه اللي هي مزيانه، نقدر نقول وي 90% كانت مزيانه. 10% 10% سهوا او لا كنت مديرونجي او لا التليفون وتديكونسونطريت او لا. دونك كاين عندنا مجموعه ديال الحوايج اللي يخليونا داك البورسونتاج غادي ينقص. داكور، ce que j'ai dit effectivement، داكشي اللي قلت غيالمون يعني داكشي اللي تفهم، داكشي اللي فهمتني انا، داكشي انا اللي قلت انايا، داكشي انت اللي فهمتي منه. تقدر تكون فهمتي 80%، تقدر تكون فهمتي 80% داكشي اللي قلت. ce qu'on entend mon interlocuteur، داكشي اللي نتايا ماشي غير فهمتيه وسمعتيه وحسيتي به. داكوغ، نقدروا نقولوا 60%. ce qu'il perçoit l'interlocuteur، داكشي اللي استقبلتي انت كانترلوكوتور، بيرسيفوار داكشي اللي استقبلتي وداكشي اللي خديتي، شحال البورسونتاج نتاعو؟ نقدروا نقولوا 50%. غتقول لي واش راه قلتي لي في الاول انا راني سمعت 80%. اي سمعتي 80%. دابا راه كاين فيكم واحد دير لي زيكوتور في ودني وكيشوف التلفازه، كاين واحد دابا دير لي زيكوتور في ودني وكيشوف يوتيوب، كاين واحد دابا دير لي زيكوتور في ودني وتياكل، كاين واحد يعني باش انك تكون لا كونسونطراسيون راه كتسمعني. راه دابا بوتيتر دابا انا نقدر نشعل التلفازه عندي داكور وكنهضر معاكم وكنسمع داكشي اللي كيتقال في التلفازه كنسمعو، ولكن جو سوي با كونسونطري افيك، ما مكونسونطريش معاه، ما مركزش معاه لدرجه انني كنسمع، ولكن داكشي اللي كنسمع يمر مرور الكرام، il passe comme ça sans que je vais faire attention. D'accord. Alors ce qu'il comprend داكشي اللي فهمتي داكشي كاع اللي تقال كله داكا ربما يلاه 40%. اها، ce qu'il retient ton attention، شنو الحاجه اللي جبدت الانتباه نتاعك؟ ربما يلاه 30%. علاش؟ باسكو كاين فيكم دي بيرسون اللي كنت كنشرح دابا راه عرفوا قبل، كاين فيكم دي بيرسون اللي قرا هادشي قبل، كاين فيكم دي بيرسون اللي دار مجهود وانه بحث. داكوغ، وبحال كنت كنهضر داكشي اللي كنت كنقول اللي هو عارفو ندوزو غير كوم سا، كيسمعك وصافي. داكوغ، يعني ما رادش الانتباه نتاعك. مي في دي شوز اللي كيسمع بانه ما عمرو ما عرفو افون، دونك اش كيدير؟ دونك سافا اتيري سون اتونسيون غير ركز معاك. داكوغ، دونك يعني نقدر نقولوا وصلنا هنا البورسونتاج تاع 30% من داكشي اللي قلت انا 100% اللي اتيري لاتونسيون تاعك. داكوغ، سو كي لا اكسبتي. دابا راه 100% وانا تنهضر، كاين دي بيرسون اللي عارفين هادشي اللي تنقول. داكوغ، كاين لي بيرسون اللي ما قابلينش سكو جو فيان دو دير، كاين دي بيرسون ما قابلينش لا فاصون دون جو في لو كور، كاين دي بيرسون ما قابلينش الطريقه باش حنا دايرين لو كور اون جينيرال اللي هو ا ديستونس، كاين دي بيرسون اللي هما عندهم لي زيدين نتاعهم مختلفين على لي زيدين نتاعي او مختلفين على لي زيدين تاع بعضياتنا. داكوغ، ما قابلش 80% ما قابلهاش، 80% ما قابلهاش، وقبل 20% سي با ان بروبليم، داكوغ. دونك انت اين فوا ما تقبلش واحد الحاجه سي بيان، بالعكس
انا نقول لك اشرح واحد الحاجه تقول لي استاذ لا راه هذه ماشي هكا، هذه كاينه بهذه الطريقه بحال هكا، وعطيني نتايا ونعطيك انايا، وداك الساعه كما تيقولوا في البرامج الحواريه المشاهد يحكم شكون غياخذ، واش لي دين تاعي ولا لي دين تاعك، ولا يعني لي كوليك نتاعنا اللي غادي يقبلوا واش هذه ولا هذه نو. داكور سي بيان، سي بيان ديتر كونتر، مزيان انك تكون ضد، مي تكون ضد وتكون يعني عندك دي زارغيومون، دي زارغيومون يعني حجج، داكشي اللي كتقول انت راك ضدو بيان سور. يعني فين وصلنا دابا عندنا هنايا بقات لينا النسبه نتاع 20%، 80% دازت، بقات لينا 20% هنايا. سوكيل ريبيتخا 10%، سوكيل ريبيتخا 10%. شنو ريبيتخا؟ ريبيتي. دابا غنقول لكم سيل فوبلي، واش كاين شي واحد فيكم غيحاول يقول لي داكشي كاع اللي قلت من الاول حتى الاخر؟ راه دابا تقريبا هادي شي ساعه ونص وزياده وحنا كنهضروا. اوكي دونك نقول لك فازي عاود ليا، واخا يا ما تهضرت يا ما تهضرت يا تهضر، راه الا وصلتي بين 5 حتى ل 10% ديال داكشي اللي تقال، حمد الله وشكرا. سي كيلكو شوز اللي هو فورميدابل، سي كيلكو شوز اللي هو تري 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 بيان. بوركوا؟ بوركوا باسكو داكشي اللي غتعاود نتايا تعاود تقولو، داكشي راه لصق في لا ميموار نتاعك، داكشي لصق في لا ميموار نتاعك وما غاديش يتحيد منها. داكوغ وربما تعاود تستعملو دائما، تشوف لو ريبيتي. داكوغ اوكي واحد النهار غادي تجي وتهضر مع شي واحد تقول ليه لا راه باش ما تهضر في التليفون راه ما ساهلش، راه كاين التليفون اصاحبي، راه كاين ان مثلا لاكوي نو باري لاكوي، دونك لاكوي راه كاين فرق بين لاكوي. دابا ايماجين انت غتمشي تخدم مثلا شي نهار يقول لك اجي تخدم في شي بوست، يقول لك تو فيغ لاكوي، تقول لك كل تيب داكوي غندير، واش ندير تيب اكوي اللي هو فيزيك ولا اكوي تليفونيك؟ يقول لك كيفاش شنو الفرق بينهم؟ تقول اكوي تليفونيك هو انك جو في ريبوندر على التليفون، يكون ندير واحد السيناريو وتعطيني ولا نصوب واحد الفيش تليفونيك وبيان سور خصني نستعمل كلمات وكذا. اي واللي هو فيزيك، اللي هو فيزيك خاص بنادم يكون بيان ابيي بيان بريزونطابل، يكومونيك بيان بيديه وباللوغ نتاعو باللغه بلا كومونيكاسيون. ما شاء الله. دونك انت كنت tu vas parler avec un quelqu'un بحال هكا، راه داكشي اللي عقلتي عليه، وداكشي اللي عقلتي عليه يعني بالنسبه لك انت كتسمى ماشي الريجيم، نقدروا نقولوا لو نيكتار، الخلاصه داكور، العصاره ديالك 100% كامل اللي كنت اوطوندو اللي شديتي فيها هي داك 10%، وداك 10% هي اللي غتبقى في دماغك انت وغتستعملها من بعد. داكور يا تستعملها من بعد. اوكي غادي يجي عندك دابا انت عطيناك واحد الكتاب، داك الكتاب مشيتي قريتيه تبارك الله وبحثتي فيه وقريتي كامل، داك الكتاب فيها سيدي واحد 300 باج، 300 باج. داكور ولكن راه جامي ما عمرك ما تعاود انت داك 300 باج، جامي. راه جامي كو tu vas un jour parler avec un quelqu'un وتعاود ليه داك 300، ماشي تقول لي قريت كتاب كيهضر على شي قصه ولا نو، كتاب كيهضر على شي نظريه علميه ولا شي نظريه تاع التطور ولا شي نظريه اللي هي اقتصاديه، المهم شي حاجه اللي هي لوجيك، شي حاجه اللي هي سيونتيفيك. داكا ما غاديش تعاودها كامله. داكا مي كتعطيه بعض الحوايج، لدرجه ان داك الشخص اللي كيسمعك انت تيقول لك واه تبارك الله راك مثقف. بون شنو مثقف؟ راك واعي. ça veut dire quoi؟ ça veut dire يعني انت كتعطي واحد الكلمات وكتعطي دي شوز اللي هو انت كتهضر من دماغك. داكوغ ولكن الاخر ما كيعرفش بان انت راه قريتي واحد الكتاب او لا شفتي واحد ليميسيون او لا سمعتي واحد الشخص او لا حضرتي في واحد لو كور وانت سمعتي وفي الاخر جمعتي داك لانفورماسيون اللي تقالت لك ووليتي انت كتهضر بها انت. يعني انت هذاك بحال سمعك يعني نسب داك المعلومه اللي قلتي انت نسبها لك انت لانك عرفتيها ولا درتي واحد ما عرفتش المصدر نتاعها منين جبتيها. داكوغ نسبها لك. بوركوا؟ باسكو وليتي كتقولها بواحد الطريقه وكتعبر عليها اوغالمون، كتعبر عليها بلي جيست لدرجه اننا تنقولوا انت اللي خرجتي داك المعلومه من عندك، داك الدماغ نتاعك عطانا داك المعلومه بطبيعه الحال. داكوغ دونك هذا هو المعنى باش كنقصدوا حنايا عندنا لالتيغاسيون دو ميساج. الوغ كتبدا عندنا من 100% وحنا غاديين حتى كنوصلوا لواحد الحاجه اللي غتعقلوا دابا نتوما عليها اللي هي 10%. داكوغ ما مطلوبش منك 100%، راه جو سي كو تو بو با ميموريزي 100%، ما مطلوبش منك 50%، راه شوف غير شي داك 10% ولا 20% في كولاسيونس الا شديتيها وحاولتي انك تطبقها في حياتك وتستعملها وتعاودها وتخدم عليها، راه سي كيلكو شوز اللي هو سي تري بينيفيك، شي حاجه اللي هي مزيانه وما تعتبرش بان انت خديتي 10% راه شي حاجه اللي هي قليله، نو شي حاجه اللي هي كثيره. بوركوا؟
باسكو انت اش كدير نعاودو نرجعو راه مازال باقي غادي نرجعو عندها من بعد داكوغ اللي هي tu fais l'écoute active. Une fois que tu appliques l'écoute active, tu sélectionnes, tu vas ce que tu vas entendre, ce que tu vas pas entendre, tu vas ce que là où tu vas se concentrer ou non, tu vas شنو الحاجة اللي غتعقل عليها ou non. دابا نتوما كاين في واحد المحاضرة اسيدي تبارك الله، محاضرة كبيرة، واحد الشخص كيهضر داكوغ، كتجي واحد اللحظة اش كدير نتايا شاد واحد لاجوندا ولا واحد الورقه وستيلو اي تو ايكري شنو كتكتب واحد الحاجه اتيغاتك كتكتبها والحوايج الاخرين تقالوا ما عنديش مشكل معاهم باسكو هادوك كيدخلوا غير في الكماليات، ولكن انت داك المعلومه اللي هي مهمه اللي كتبتي نتايا في الورقه داكا بالنسبه ليك هي شي حاجه اللي هي مهمه ومن بعد تعاود ترجع ليها بغيتي انت تعقل عليها، داكا. اما الحوايج الاخرين سواء انك عارفهم، سواء انهم كيشكلوا شي اهميه كبيره، سواء انك ما عندك ما دير بهم، سواء انك غير غتعمر بهم راسك. مي داكشي اللي كتكتب نتايا داكا هو اللي كيتقال. ايماجيني في واحد المحاضره نتاع ساعتين 3 ديال السوايع غتكتب لي يلاه واحد دو باج تعمر ليا واحد جوج ديال الصفحات، مع العلم ان داكشي اللي تقال تقريبا 20 ولا 30 صفحه بالمعنى، يعني الهضره الا جمعناها وكتبناها تقدر تعطي واحد 20 حتى 30 صفحه. اوكي دونك سي كيلكو شوز اللي هو تو تافي نورمال، ولي غران بروفيسيونيل هكا باش كيخدموا بطبيعه الحال مادموزيل مسيو. اوكي الشباب كاين دي كيستيون؟ نو شوف لا نعم مسيو. اوكي دونك شكون فيكم فهم 10%؟ ما كاينش شي سؤال حتى فيكم ما فهم 10%؟ سي غراف. لا فاهمين غير هو السؤال راه ما كاين. داكوغ اوكي. الوغ